في كل عصر من العصور دايما بيكون في مجال الطلب عليه عالي، والمجال ده فرصة انك تنجح فيه بتكون اعلى بشرط ان يتوفر فيه شوية نقاط بسيطة. وعلشان افهمك قصدي هديك مثال صغير. في الخمسينات من القرن اللي فات في ناس قدرت تحقق ثروة ونجاح كبير بسبب الكمبيوتر، زي بيل جيتس وستيف جوبز وغيرهم. وده ببساطة لاكتر من سبب، لان المجال ده كان بيحل مشكلة كبيرة والطلب عليه عالي، وفي نفس الوقت عدد الناس اللي بيقدروا يعملوه مش كبير. بعدها بشوية ظهر مجال البرمجة كمجال عليه طلب عالي، بل طلب جنوني، لنفس الاسباب بالظبط، ان في طلب عليه كبير والناس اللي بيقدروا يشتغلوا في البرمجه مش كتير. ودلوقتي احنا حرفيا بنعيش في واحد من العصور الذهبيه للاي اي اوتوميشن. المجال ده ثوري وعليه طلب كبير بسبب ان الاي اي دخل فيه. فكره الاوتوميشن موجوده من زمان، لكن لما الاي اي دخل فيها غير اللعبه وغير شكلها تماما، وخلى الموضوع بقى فيه مرونه كبيره ان انت تعمل افكار كتيره كان صعب بل شبه مستحيل ان انت تعملها قبل كده. الاي اي اوتوميشن فكرته بكل بساطه انه يستبدل الشغل اليدوي او يستبدل الشغل البشري، طبعا مش كل الشغل البشري، يستبدله والاوتوميشن يقوم بيه بنفسه من غير اي تدخل بشري تقريبا. وهديك نبذه صغيره ليه المجال ده عليه طلب عالي. اول حاجه لانه بيوفر وقت الناس ومجهودهم، وتوفير وقت الناس ومجهودهم معناها توفير في الفلوس والموارد، معناها ان الناس هتركز في انها تعمل الحاجات الاهم. الطبيعي ان انت لما بتقدم لحد قيمه وبتوفر له وقت او فلوس، فانت بتقدر تتقاضى مقابل كويس قصاد ده. في نفس الوقت لو انت اصلا حد بتعمل حاجه يدويه في حياتك، فتاكد بنسبه كبيره ان انت تقدر تعملها اوتوميشن يشيلها عنك ويخليك تركز في الحاجات المهمه بس، فبالتالي انت بتقدر توفر على نفسك انت كمان وقت ومجهود. الحاجه الثانيه ان الاوتوميشن بيقلل الاخطاء البشريه بنسبه كبيره، وده هيصب في نفس السبب اللي احنا بنتكلم عليه، ان انت بتقدم للناس قيمه كبيره تحميهم من الاخطاء البشريه اللي ممكن الناس يعملوها. في الكورس ده هشرح لك فكره الاوتوميشن بشكل كويس وبشكل عملي، وهديك تمبلتس تقدر تستخدمها بشكل فوري بعد ما تخلص الكورس ده. هدف من الكورس ده مش اني اشرح لك الاساسيات بتاعه الاوتوميشن، انا هشرح لك الاساسيات لو ما كنتش تعرف اي حاجه، بس هفتح عينيك على حاجات ادفانسد اكتر، وهعرفك ازاي تعمل اي فكره اي اي اوتوميشن في بالك تقريبا تحل بيها اي مشكله موجوده او توفر بيها وقت في اي شغل يدوي. خليني اقول لك على الاجنده بتاعتي علشان تكون عارف احنا هنتكلم في ايه بالظبط. اول حاجه هكلمك عليها بشكل نظري هي ايه هو الاوتوميشن وازاي بيشتغل. بعد كده هنتعلم مع بعض المفاهيم بتاعه الاوتوميشن بشكل كويس. المفاهيم المتعلقه بالاوتوميشن مش مرتبطه باداه معينه. انا مع فكره ان انت تتعلم الاوتوميشن ككونسبت، مش ان انت تتعلم اداه معينه، علشان تقدر تتحرك بشكل مرن ما بين الادوات المختلفه. لكن في الفيديو ده هستخدم N8N. هنتكلم ازاي الاوتوميشن بيشتغل، ايه فكره التريجر، الورك فلو، ايه فكره الجيسون وازاي ان هو بيشتغل، وهنتكلم بشكل كويس عن الاي اي ايجنت وازاي ان انت تعمل ايجنت يفهم بالظبط انت عايز ايه ويستخدم الادوات المناسبه علشان يقوم بالمهام المطلوبه منه. هنبني مع بعض اكتر من اي اي ايجنت من الصفر، بيقدر ان هو ياخد اكسس على الايميل بتاعنا، يقدر يحجز مواعيد، يكتب حاجات في الجوجل شيت، يجنريت كونتنت. وهنطلع من الفيديو ده او من الكورس ده معانا اوتوميشن بيجنريت كونتنت بنفسه بدون اي تدخل مننا. والحلو ان هو بيجنريت يونيك كونتنت، مش كونتنت موجود اونلاين، لان احنا بنعتمد ان احنا نعمل سيرش بشكل معين علشان نجيب المقالات او البوستات المنشوره في اخر فتره، مش بنجيب معلومات قديمه من الاي اي نفسه، لكننا الاول بنعمل سيرش علشان نجيب المقالات اللي لسه نازله قريب ونقدر ان احنا نعمل لها اعاده صياغه ونجنريت كونتنت منها. هنفهم بشكل كويس الفرق ما بين الاي اي ايجنت والورك فلو وامتى نستخدم كل واحد فيهم. وكمان هنعمل تليجرام اسيستنت ايجنت بحيث ان هو يفهم المطلوب منك ويستخدم ادوات معينه علشان يعمل حاجات معينه انت طلبتها منه. ودي نفس الفكره اللي انت تقدر تطبقها على البيزنس بتاعك، سواء كنت عايز تعمل كاستمر سبورت او حاجه زي كده من خلال التليجرام. فهنعمل اكتر من فكره هنتطرق فيهم لزوايا معينه، هتلاقي ان هم قريبين من افكار كتيره موجوده على ارض الواقع. وان كنا مش هنعمل فكره بشكل مباشر، بس هتلاقي ان الفكره اللي احنا عملناها بتحل مشكله وقريبه جدا من زوايا تانية تقدر انت تستخدمها علشان تبيعها او ان انت تحل بيها مشكله فعلا عندك. خليني اقول لك ازاي الاوتوميشن بيشتغل او ايه هي العناصر الاساسيه بتاعته. اول حاجه علشان تعمل اوتوميشن لازم تسال نفسك ايه العمليات اللي بتتكرر بشكل مستمر. على سبيل المثال بالنسبه للشركات فهم بيحتاجوا تقرير شهري او سنوي او اسبوعي، فده بالنسبه لهم عمليه متكرره كل فتره، وممكن كمان بشكل يومي. فهنا في عمليه بتتكرر بشكل يومي واكيد بتحتاج تدخل بشري. الاوتوميشن يقدر ان هو يخش فيها ويلغي التدخل البشري ده تماما، يخلص الريبورت براحته وبعد كده يبعته على الجيميل. ثاني حاجه في سؤالين لازم تسالهم لنفسك دايما، اللي هي فكره الداتا او البيانات، اللي هي بكل بساطه ايه الانبوت اللي انت بتاخده وايه الاوتبوت المتوقع ان هو يخرج. على سبيل المثال الانبوت اللي انت بتاخده ان حد بيبعت لك رساله على التليجرام يسالك فيها ايه اسعاركم، ممكن اشوف المنيو بتاعكم. الاوتبوت المتوقع ان هو يخرج او الريسبونس اللي راجع من الاوتوميشن ان هو يرد عليه بالمنيو بالاسعار. وكمان هنيجي للحاجه الثالثه اللي هي فكره الاوبريشن او التولز او العمليات اللي الاي اي اوتوميشن يقدر ان هو يعملها. على سبيل المثال
انت ممكن بعد ما تشوف المنيو تقول له خلاص احجز لي الطلب ده او احجز لي الحاجه دي وابعتها لي على عنوان 1 2 3. فبالتالي الاي اي اوتوميشن هنا هيستخدم فكره التولز علشان ينفذ الطلب ده، يبعت لك ايميل يقول لك في حد طلب مني كذا على العنوان الفلاني، طلب المنتج الفلاني وكذا، والمبلغ الاجمالي بتاعه كذا. فدول 3 افكار لازم ان انت تكون فاهمهم بشكل كويس، وهي ببساطه فكره العمليات، ايه الحاجات اللي بتتكرر بشكل مستمر، وفكره البيانات ايه المدخل اللي انت هتاخده وايه الاوتبوت المتوقع ان هو يخرج، فكره الادوات او التولز اللي انت هتحتاجها زي الجيميل، تليجرام، واتساب، بلا بلا بلا، ايه الادوات اللي انت محتاجها علشان تنفذ المهمه بتاعتك، او المهمه دي اصلا بتحصل ازاي على ارض الواقع. خلونا نروح للشرح العملي، وحابب اقول ان N8N واحده من اشهر الادوات واكثرها انتشارا واللي عليها طلب عالي الايام دي، واللي انت المفروض ان انت تتعلم الاوتوميشن بيها سواء اتعلمته بيها او بحاجه تانية. بس N8N واحده من اكتر الادوات اللي هتفيدك بشكل كبير، لان في افكار كتيره هتقدر ان انت تعملها بيه، وعليه ابلكيشنز كتيره مربوطه ببعض، فتقدر ان انت تتحرك بمرونه شديده. فمن غير كلام كتير يلا بينا نروح للتطبيق العملي ونبني مع بعض اوتوميشنز ونبني اي اي ايجنتس بشكل حقيقي نقدر ان احنا نستخدمهم من النهارده. طيب دلوقتي خلينا نروح مع بعض على N8N وهندوس هنا على get started بالشكل ده، وهنسجل حساب بالشكل الطبيعي، فول نيم، كامباني ايميل، حط البيانات العاديه بتاعتك. بعد ما تحط بياناتك هيجي هنا فكره الاكونت نيم، ده الرابط اللي انت بتاخده، الرابط المميز بتاعك. فحاول ان انت تاخد اسم كويس لو لقيته. على سبيل المثال انا لو حاولت اخد سينتاكس فغالبا مش هلاقيه. لو قلت هنا start free 14 day trial بالشكل ده غالبا مش هلاقي الاسم ده، فممكن اخد مصطفى سينتاكس. ده كده هيقول لي ان الاسم موجود وخلاص خدته. هيبدا ان هو يعمل شويه سيت ابس بشكل سريع. هنا اختار الحاجات العاديه، يعني هو بيقول لك انت كامباني حجمها ايه بالظبط، قول له انا بس. انت شغال في انهي تيم، مش هتفرق قوي الخيارات دي في حاجه. هنا بعد ما تملى البيانات بتاعه الشركه هيجي يقول لك وات ابس دو يو بلان تو يوز، سكيب، ما تقولوش على حاجه معينه. وهنا هيقول لك انفايت تيم ممبرز تو يور ورك سبيس، بيقول لك هات حد يشتغل معاك في الورك سبيس بتاعتك. في الوقت الحالي احنا مش عايزين حاجه زي دي، وهنقول له ستارت اوتوميتنج. طيب دي لوحه التحكم اللي بتظهر لنا بعد ما بنسجل دخول. زي ما انتم شايفين في هنا اكتر من حاجه عندي. لو رحنا هنا بالشكل ده هنلاقي عندي حاجه اسمها كرييت ورك فلو، هنلاقي عندنا حاجه اسمها تمبلتس. التمبلتس دي هي الحاجات الجاهزه اللي الناس عاملينها وتقدر ان انت تستخدمها. طبعا لو انت مش فاهم اصلا ايه الاوتوميشن او ازاي ان هو بيشتغل، فالتمبلتس دي بالنسبه لك مش هيكون ليها اي لازمه، فدي حاجه هنجيلها بعدين. عندنا هنا تحليلات وفي فاريبلز، خلينا منهم دلوقتي. اللي احنا مهتمين ان احنا نتعامل معاه دلوقتي هو الورك فلو، ان احنا نعمل ورك فلو او نعمل اوتوميشن. لو رحنا عند فكره الورك فلو دوسنا هنا كرييت ورك فلو، هتلاقي ان هو ظهر لك شاشه بالشكل ده. ازاي انا بتحرك كده؟ بدوس على زرار الكنترول فبقدر ان انا اتحرك بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. دلوقتي احنا ناخد الموضوع خطوه بخطوه علشان نفهم كل حاجه او كل او اغلب الخيارات اللي موجوده في الشاشه دي، بحيث ان انت تبقى فاهم الموضوع بشكل كويس جدا. الموضوع في الاوتوميشن بيمشي ازاي؟ بكل بساطه انا اول حاجه ببدا بيها، خلونا ان احنا نشيل الكلام اللي احنا عاملينه ده. بكل بساطه انا اول حاجه ببدا بيها اي اوتوميشن هو حاجه بنسميها تريجر بالشكل ده. ايه مفهوم التريجر؟ مفهومه بكل بساطه ان انا علشان اشغل الاوتوميشن لازم حاجه معينه تحصل. على سبيل المثال النهارده انت هتعمل اوتوميشن لمطعم معين بيمسك لهم الواتساب. لما حد بيبعت له رساله على الواتساب بيبعت له المنيو ويعرف هو عايز ايه بالظبط، وبعد كده يقول له السعر كام، ويروح راجع رادد على المطعم يقول لهم والله هو طلب كذا. هنا ايه التريجر اللي حصل؟ ان حد بعت رساله على الواتساب. يبقى التريجر بتاعنا هنا ان حد بعت رساله على الواتساب، او ان انا عايز اقول لو جالي ايميل معين عايز احدد الايميل ده. مثلا لو هو مثلا عايز يعمل معايا ميتنج، فانا بناء عليها هخلي الاوتوميشن يحجز لي ميعاد في الكالندر. فهنا ايه التريجر اللي حصل؟ ان حد بعت لي ايميل على الايميل بتاعي، او بعت لي رساله على التليجرام. هي الفكره فكره التريجر كده بالظبط، ان في حاجه معينه حصلت، في ايفنت او اكشن معين حصل. ايه كمان ممكن يستخدم في فكره التريجر؟ ان احنا نقول له شغل الاوتوميشن ده كل يوم او كل ساعه او حتى كل دقيقه. فممكن ان هو كل ساعه يروح مثلا ايه يجيب لك اخر الاخبار اللي حصلت على الاوتوميشن في العالم كله، ويعمل لك عليها ملخص ويعمل لك منها مقال ويبعتها لك. ده كل ساعه يعمل كده او كل يوم يعمل كده. الفكره دي بيستخدموها اكتر في فكره انشاء المحتوى لينكد ان، للسكريبتات بتاعه اليوتيوب، الحاجات اللي زي كده. طيب هنا ايه التريجرز اللي احنا نقدر ان احنا نستخدمها؟ لو رحنا هنا بالشكل ده، لو دوست على اد فيرست ستيب هتلاقي ان هو جايب لك حاجات كتيره منهم تريجر مانوالي. لو دوست هنا يعني معناها ان انا لما ادوس هنا اكسكيوت ورك فلو
معناها هيبدا الاوتوميشن بتاعي ان هو يشتغل. فانا هنا بشغله بشكل مانيوال، لما انا بقول له ايه، لما انا ادوس لك على الزرار ده اعمل لي الكلام ده. وعندنا ان احنا نعمل شات. لو جيت هنا قلت له شات تريجر بالشكل ده وضفته، يعني هنشرح كل حاجه بالتفصيل وضفته. فهنا امتى ان هو بيشتغل؟ لما هنا هقول له اوبن شات، هقول له مثلا هاي بالشكل ده، هتلاقي ان هو اشتغل. فهنا في تريجر معين حصل خلى الاوتوميشن بتاعي يشتغل. فدي اول حاجه لازم ان احنا نفهمها بشكل كويس، فكره التريجر، ايفنت معين بيحصل فبناء عليها الاوتوميشن بتاعي بيشتغل. طيب اللي انا عايز اعمله دلوقتي علشان نبدا ان احنا نشرح افكار تانية، ان انا هركب عندي ايجنت بتاع N8N. ايه الفكره اللي انا عايز اعملها دلوقتي؟ انا بحب دايما في الشرح حتى لما بشوف كورسات بحب ان انا افهم الفكره الاول، بعد كده اشوف ازاي هنطبق الفكره دي على البرنامج اللي قدامي، او حتى لو بكتب كود بحب ان انا افهم الفكره الاول وبعد كده اشوف ازاي هكتب الكود. ايه الفكره اللي انا عايز اعملها؟ انا عايز اعمل ايجنت اتشات معاه زي شات جي بي تي، اقول له ازيك، هات لي معلومه، ده اسمه ايه، 1+1 بكام. فهنا بنركب فكره الايجنت. يبقى اول حاجه ده عندي الشات ده التريجر اللي لما يحصل باقي السيناريو اللي احنا هنعمله ده هيشتغل. هاجي هنا هركب ايجنت، هركب هنا هتلاقوا هنا اي اي، هتلاقوا هنا اي اي ايجنت بالشكل ده، وهسيبه زي ما هو مش هيجي جنب حاجه. الايجنت ده بيحتاج ايه؟ هشرحهم بشكل نظري وفي العملي هيبانوا اكتر. طيب الايجنت بكل بساطه بيحتاج شات موديل. شات موديل ده هو العقل بتاعه، يعني هو بيفكر هيستخدم انهي شات موديل اللي هيقدر ان هو يتعامل معاه. هل هو جيميناي، شات جي بي تي، ديب سيك، ايه بالظبط الشات موديل اللي هيستخدمه؟ فهنا انت بتربطه مع اداه من ادوات الاي اي زي شات جي بي تي. طيب عندنا فكره الميموري. الميموري فكرتها ببساطه، والميموري انواع متغيره، بس فكرتها ببساطه ان هو يفضل حافظ المحادثه اللي ما بينك وبينه، علشان ما تجيش تقول له ازيك انا مصطفى عندي كذا سنه، اعمل كذا، يقول لك تمام. تيجي الرساله اللي بعديها تقول له انا اسمي ايه، يقول لك ما اعرفش انت ما قلتليش، هنجرب ده مع بعض. عندنا فكره التول دي معناها ايه؟ معناها ان انا ممكن اديله اكسس على الجيميل بتاعي، التليجرام، الواتساب، ايا كان، دي كلها اسمها تولز يقدر ان هو يتعامل معاها، يقدر ان هو يربط بيها. اقول له مثلا، ابعت له اقول له بص ابعت لي ايميل، فيروح هو واخد كده مفكر بشات جي بي تي يجنريت الايميل، ويستخدم التول يقول والله هنا مثلا عنده جيميل وعنده مثلا جوجل كاليندر، يقول انا عايز استخدم دي علشان ابعت ايميل. فهو بنفسه هيعرف يتوقع ان هو عايز يستخدم الاداه دي. وهنا بنكمل السيناريو عادي. طيب اول حاجه هعملها ان انا هربط هنا جي بي تي، هربط هنا شات جي بي تي بالشكل ده اوبن اي اي. اللي انا هعمله هنا اكتر من حاجه كده بقى، احنا جينا لنقطه تانية. ماشي، احنا دلوقتي اللي احنا عملناه ان انا حصل عندي تريجر معين، التريجر ده لما بيحصل بيبقى فيه رساله. فالرساله دي مثلا هقول له هلو ماي نيم از سينتاكس مثلا. فهنا التريجر حصل هنا في الشات، ملناش دعوه بالايرور اللي حصل ده، هنجيله دلوقتي. لو رحت هنا على الاي اي ايجنت دوست عليه، هنلاقي هنا اكتر من حاجه. اولا هنلاقي حاجه عندي اسمها وين شات مسج ريسيفد. هنلاقي ان الحته دي فيها بيانات مختلفه، فيها السيشن اي دي ده هنتكلم عنه، فيها الاكشن اللي حصل اللي هو سند مسج، وفيها الشات انبوت هلو ماي نيم از سينتاكس. زي ما انتم شايفين الموضوع ده احنا نقدر نعمل بيه ايه، نقدر ان احنا ناخده دراج اند دروب، وهقول لكم نقدر ناخد دراج اند دروب دي معناها ايه. خلونا نيجي هنا للايجنت نفسه. هنا هقول اي اي ايجنت او هسميه ماي ايجنت. تقدر ان انت هنا تسميه اسم معين بحيث انت تبقى عارف ايه ده بالظبط. طيب لو جينا هنا للموديل بتاعنا اللي هو بتاع اوبن اي اي، هيقول لي هنا credential to connect with. ايه الفكره هنا؟ الفكره دي احنا نعملها من الصفر، فكره ان احنا ازاي نجنريت كريدنشالز معينه اللي هي خاصه بالحساب بتاعنا. الفكره ان انت على شات جي بي تي او على جوجل ليك رمز معين، رمز طويل قوي بيسموه توكن. الرمز ده او التوكن ده فكرته ان هو مميز خاص بالحساب بتاعك انت، فانت لما بتحطه هنا بيبقى عارف هو هيستخدم انهي حساب. على سبيل المثال النهارده لو انا قلت له ابعت ايميل باستخدام الحساب بتاعي، يعني هيستخدم الايميل بتاعي اللي هو ليكن مصطفى@gmail.com. فازاي هعرفه ان الحساب بتاعي هو مصطفى؟ اكيد مش هديله الايميل والباسورد وهو هيروح يعمل لوجن، لا، بنستخدم حاجه اسمها توكن. التوكن ده بيعرف من خلالها الايميل بتاعك وبيقدر ان هو يستخدمه. موضوع الكريدنشال ده هنتكلم عنه قدام شويه وهنعمله مع بعض، بس دلوقتي مؤقتا هو بيقول ان انت تقدر تجيب 100 فور فري من اوبن اي اي. هقول له كليم بالشكل ده، هيستخدم N8N Free Open API Credits. هنا
بشكل مؤقت هناخد الحساب بتاع N8N او كريدنشلز معينه N8N موفراها ببلاش نقدر ان احنا نستخدمها. انا عايز اشرح حاجات معينه بتسلسل معين، فمش عايز ان انا اتطرق الكريدنشال دي دلوقتي، بس هنتكلم عنها قدام شويه وهنعملها مع بعض. طيب دي اول حاجه، ان انت بتحط له الكريدنشلز بتاعتك. بعد كده باجي للموديل، بختار اي موديل من شات جي بي تي انا عايزه. يعني هتلاقي هنا عندك كل الموديلز موجوده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهنقفل بالشكل ده. دلوقتي خلونا نجرب مع بعض. هقول له هنا hello my name is syntax بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هتلاقي ان هو بدأ يشتغل، بعت الرساله الايجنت استخدم الموديل بتاع شات جي بي تي وقال لي hello syntax how can I assist you today. هقول له what is my name بالشكل ده. I don't have access to your personal information. زي ما انتم شايفين هو نسي اسمي اصلا، يعني هو او مش نسي اسمي، هو ما عندهوش مكان يخزن فيه الاسم بتاعي. خلونا ناخد الموضوع بخطوتين. الخطوه الاولى هشرح ايه اللي انا عملته، الخطوه الثانيه هحل فيها المشكله دي علشان نتعلم حاجه جديده. انا بحب فكره ان انا اخلق مشاكل زي ما حصل دلوقتي ان هو نسي اسمي، فازاي نحل الموضوع ده؟ فانا بحل ان انا اخلق مشاكل علشان اشرح عليها. طيب لو رحنا هنا بالشكل اللي انتم شايفينه ده، هنجيب القلم بتاعنا. اول حاجه ايه اللي حصل، استخدمت هنا تريجر اسمه شات مسج اللي هو بيفتح لي وين اللي هي الويندو دي، ونقدر ان احنا نتشات معاه بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بعد كده ركبت ايجنت، والايجنت ده هو ملهوش اي لازمه، هو عايز عقل يفكر بيه، يعني ملهوش اي لازمه من غير العقل. العقل ده بيكون اي موديل او اي اداه من ادوات الذكاء الاصطناعي، ديب سيك، جي بي تي زي ما عملنا دلوقتي، جيميناي، ركب ايا كان اللي انت عايزه هتلاقيهم موجودين على N8N. طيب هنبدا دلوقتي ان احنا نتكلم عن فكره الميموري علشان يسجل ايه اللي بيحصل، يعني يبقى عارف اسمك، يبقى عارف انت بتروح فين، فبالتالي لما انت تيجي تعمل شات معاه تلاقي ان هو فاكر اللي بيحصل، مش ناسي، ما بيتوهش. طيب اللي انا هعمله بكل بساطه ان انا هدوس هنا على ميموري وهقول له هنا سيمبل ميموري. في اكتر من نوع من انواع الميموري، بس سيمبل ميموري للاكثر شيوعا هي بسيطه جدا. لو دوسنا عليها بالشكل ده هنيجي نشرح الكلام ده. بس هو هنا الكونتكست لينس بتاعه هو بيفتكر عدد معين من المحادثه، مش هيكون مناسب للمحادثات الطويله قوي، بس في الاغلب انت هتستخدم السيمبل ميموري، او على الاقل هنشرح عليها الفكره بحيث ان الفكره بتاعه الميموري تكون واضحه بالنسبه لك. انا هقفله، مش هاجي جنبيه دلوقتي، مش هشرح حاجه فيه، هرجع اشرح فيه تاني، بس انا عايز اعيد معاكم نفس التجربه تاني. تمام، هقول له هلو. خلينا الاول من هنا نمسح ريسيت شات سيشن كده، بدانا سيشن من الاول خالص، بدانا نتكلم معاه من الاول خالص. هقول له هلو ماي نيم از سينتاكس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. زي ما انتوا شايفين هنا الشات تريجر جه راح على الايجنت، شغل الموديل، وراح معلم كده على الميموري ان هو خزن حاجه. هلو سينتاكس هاو كان اي اسيست يو توداي. هقول له وات از ماي نيم. انا اسمي ايه بقى المره دي؟ هلو نيم يور نيم از سينتاكس، فالمره دي عرفها كويس جدا. هقول له I am a software developer and YouTuber. Do you know me? طيب بغض النظر عن كده هقول له what is my job. انا عايز بس اشوف هو فاكر بيقدر يفتكر ولا لا. You mentioned that you are a software developer and YouTuber. فالميموري خليته حافظ على السياق، خليته يعني فاكر ايه اللي بيحصل. فدي فكرة الميموري بكل بساطة. جميل جدا. نيجي بقى للميموري. هنا عندنا انا عايز اقفل الكلام ده، مش عايزكم تتشوشوا من الحاجات اللي على الشمال دي، مع الوقت هتفهموها وهيكون ليها استخدامات مفيدة جدا بالنسبة لنا. هنا اللي انتوا شايفينه ده هقول له هنا في الكونتكست ويندو لينس بيقول لك how many past interactions the model receives as context. ايه فكره الكونتكست؟ انت عايز تقول له هو بيفضل فاكر قد ايه من المحادثه. كل ما المحادثه هنا تقول له افتكر لينس اطول، يعني تقول له مثلا افتكر اخر 100 شات، اخر 100 من المحادثه اللي حصلوا بينا، يعني انا بعت لك، انت رديت عليا، بعت لك رديت عليا، كل ما المحادثه هتكون ابطا، لان هنا الكونتكست اللي اتبعت له اطول. عامه مش عايزين نشرح الحاجات بشكل معقد، هنا انت بتقول له يفتكر قد ايه. فلو فضلت ان انت تشات معاه فتره هتلاقي ان هو بدا يفقد السياق منك، ودي يعني بس الهدف بس هنا ان انت تعرف الكونتكست ويندو هي دي فكرتها. طيب هنا بيقول لك سيشن اي دي، هنا بنقول له كونكتد شات تريجر نود، هو هنا بيبقى كونكتد للشات تريجر نود. الحته دي هتفرق معانا قوي
لما نيجي مثلا نعمل حاجه نربطها بالتليجرام علشان نعرف احنا هنرجع نرد على اي حد. زي ما قلت لك دايما خلي في بالك ان هو مش شخص بديهي بيعرف ان هرد على كذا، حد بعت لي فاعرف ان انا ارد عليه، لازم اقول له انت هترد على مين. تمام. طيب كده دي فكره الميموري. الخطوه اللي بعد كده ان انا عايز السيناريو بتاعي ده يكمل، فانا هنا هاجل ان انا اشرح فكره التولز دي قدام شويه علشان افهمكم ازاي ان انت تخلي الايجنت ده يستخدم كل الكلام اللي احنا عاملينه ده واكتر بشكل معقد اكتر، ويقدر ان هو ياخد قرارات ويفكر ويستخدم ادوات معينه زي ان هو يبعت ايميل، يحجز ميعاد على الكالندر، يبعت رساله على التليجرام. لكن انا حابب ان انا اكمل شرح في حتت معينه، هندوس هنا علشان نقول له بعد ما الكلام ده يخلص يعمل حاجه تانية. اللي احنا هنعمله بكل بساطه ان احنا هنعمل شيت على جوجل شيت ونخزن فيه الرساله اللي المستخدم بيدخلها. فانا هدوس هنا هدور على جوجل شيت بالشكل ده، وهلاقي عندي اوبشنز مختلفه. يعني هنا بيقول لي ان انا كرييت شيت، اديريت شيت. اللي انا هستخدمه دلوقتي ان انا هنا ابند اور ابديت رو ان شيت، لا هستخدم ابند رو ان شيت. ايه اللي انا عايز اعمله؟ انا عايز لما المستخدم يكتب رساله الايجنت يحللها يرد عليها، يستخدم شات جي بي تي عشان يرد عليها، وهو حافظ السياق زي ما هو، ان هو يخزن لي الرساله دي في جوجل شيت. ولنفترض ان احنا بنعمل اوتوميشن بيشتغل كسبورت الحاجه، فاحنا عايزين نرجع في وقت ما ان احنا نراجع الرسائل بتاعه الناس بشكل يدوي علشان نفهم كده الناس بتبعت ايه بالظبط. طيب اول حاجه هيطلبها مني هيقول لي credential to connect with. الموضوع ده بسيط، هندوس عليه نعمل create new credential وندوس على sign in with جوجل. هيجيب لي الحسابات بتاعتي، هتختار الحساب اللي انت هتبعت منه او اللي انت هتستخدمه، الحساب اللي انت هتبعت منه ايميلات، اللي انت هتستخدمه علشان تحجز ميعاد معين. وخلينا نقول ان جوجل نفسها مقسمه الخدمات بتاعتها كسيرفيسز، يعني ان انت تبعت رساله او ايميل غير ان انت تحجز ميعاد على الكالندر، غير ان انت تتعامل مع جوجل شيت. اللي انت هتعمله بكل بساطه ان انت هتدوس على الحساب بتاعك، تقول له كونتينيو، تديله اكسس على الحساب بتاعك. فكده ان عارف خلاص انهي حساب هو هيستخدمه علشان يجيب منه الشيتس او الحاجات اللي زي كده. دلوقتي هروح على جوجل شيت وهعمل شيت جديد هسميه N8N كاستمر سبورت، كاستمر بالشكل ده. وهاجي هنا هقول المسج، بس انا عايز الرساله اللي المستخدم بعتها. هرجع تاني على N8N. اول حاجه عملناها زي ما اتفقنا ان احنا حاطين الكريدنشلز بتاعتنا، وبعد كده هقول له الريسورس، هقول له شيت within document، شيت جوه دوكيمنت اللي هو ده. وبعد كده هقول له اوبريشن، هقول له ان انا هابند رو زي ما هي. ايه الاوبريشنز اللي احنا نقدر نعملها؟ في اوبريشنز مختلفه، احنا هنشرح حاجات معينه منهم زي ان احنا نضيف رو، نعمل ابديت على رو، نحذف رو. لكن انا انصحك الحاجات اللي زي كده ان انت تبص عليها علشان تشوف الاوبشنز المختلفه وتقدر ان انت تستخدمها في سيناريوهات مختلفه. فالاوبريشن هنا انا هحط ابند رو بالشكل ده. وفي الدوكيمنت هروح هنا هختار N8N كاستمر سبورت، هو هنا جاب لي كل الدوكيمنتس بتاعتي بالشكل ده. وهاجي في الشيت هقول له شيت 1. ايه المقصود بالشيت؟ المقصود بالشيت هو الشيت ده اللي هو ورقه واحد ولا اتنين ولا تلاته. لو عملت شيت تاني يبقى انت تختار الشيت التاني ده. دلوقتي هنا قال لي مابينج كولوم مود زي ما انتم شايفين values to send. هو هنا جاب لي مسج دي معناها ايه؟ ده الكولوم اللي احنا عملناه، لو ضفت كولومز تانية هيجيبها لك عندك عادي، بس انا هنا عايز ان انا ابعت بس المسج اللي اليوزر عملها. دلوقتي بيقول لي ايه؟ no input data yet، فهيقول لي execute previous node. لازم ان انا اعمل execute للنودز دي علشان يجيب داتا يقدر ان هو يغذي بيها المكان ده. فانا هعمل كده، هدوس عليه وهقول له execute previous node وهقول له what is my name. طبعا انا عملت ريست للسيشن فهو مش هيعرف اسمي. هنا جاب لي بروبلم النود append row in sheet at last one value has to added under values to send. هنا طلع لي ايرور. الايرور ده بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان لازم على الاقل قيمه واحده تتبعت علشان نقدر ان احنا نشغل الشيت ده. طبعا انا هنا ما بعتش حاجه لان انا كان لازم اعمل اكسكيوشن للنودز اللي فاتت علشان يجيب لي داتا. اللي انا هعمله وانا واقف في المكان اللي انا فيه في الشيت اللي انا فيه بيجيب لك حاجتين. بيجيب لك العمليات اللي تمت قبل كده، يعني هنا وين شات مسج ريسيفد وعندي الايجنت بتاعي. لو فتحت كل واحد فيهم هتلاقي البيانات اللي حاصله جواه، يعني هتلاقي البيانات او العمليات اللي تمت جواه. يعني هنا الشات ليه سيشن اي دي،
علشان يبقى عارف مين اللي بيكلمه، لان ممكن ان المحادثات تتغير واكتر من حد يكلموه في نفس الوقت. فبالتالي هو السيشن اي دي ده حاجه يونيك، حاجه مميزه بيعرف بيها هو بيتكلم مع مين بالظبط. وعنده الاكشن اللي حصل اللي هو سند مسج، وعنده الشات انبوت اللي هو وات از ماي نيم، دي اللي انا بعتها له. الايجنت عنده ايه؟ عنده الاوتبوت يور نيم از syntax هاو كان اي اسيست يو further بالشكل اللي انتم شايفينه ده. احنا ممكن نعمل حاجه حلوه، ممكن ان احنا نخزن المسج ونخزن ال AI ريسبونس، الرد بتاع الاي اي بالشكل اللي انتم شايفينه ده. لو جيت هنا لازم ان انا اعمل زي ريفرش بالشكل اللي انتم شايفينه ده علشان يعرف ان انا ضفت الاي اي ريسبونس اللي هو الحقل الجديد ويجيبه لي عندي بالشكل ده. اللي انا هعمله دلوقتي ان انا عايز اعمل التاني اللي انا هقوله دلوقتي ده هو اللي انا عايز اعمله. ان انا عايز بكل بساطه في المسج هنا دي القيم اللي احنا بنبعتها. هو هنا بيقول لي values to send، القيم اللي انت عايز تبعتها. في المسج هنا عايز استخدم المسج اللي اليوزر حطها، وفي الاي اي ريسبونس عايز استخدم الاوتبوت اللي الايجنت طلعه اللي هو الرد بتاع شات جي بي تي. ازاي بعمل الكلام ده؟ بكل بساطه باجي هنا اسحب ده احطه هنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، واجي هنا اسحب الاوتبوت بتاع الايجنت احطه هنا اي اي ريسبونس. كده انا حطيت الرساله اللي المستخدم بعتها اللي هي جايه من الشات اللي حصل هنا. الشات ده خزن السيشن الاكشن اللي حصل، الرساله اللي اتبعتت، والايجنت كمان عرفني الاوتبوت. فهقول له هنا لما اقول له اكسكيوت سيت اب بالشكل ده، وخلونا نشوف الرد بتاعه. زي ما انتم شايفين هو قال لي نود اكسكيوتد سكسسفولي وخزن البيانات بشكل عادي. لو رحت عندي هلاقي ان البيانات موجوده فعلا في الشيت بتاعي. طيب في مفهومين حابب ان انا اعدي عليهم بشكل سريع قبل ما نكمل، وهنكمل ونروح نشرح ان انت ازاي تعمل ايجنت بيعرف ان هو يفكر وياخد قرارات ويستخدم تولز معينه. ايه هما المفهومين دول؟ اول مفهوم ان الحاجه دي هنا ده اسمه نود، ده تريجر، ده نود، ده نود. دي اول حاجه خلصناها خلاص. تاني حاجه المسميات دي بتفرق علشان لو تعرضت ليها تبقى عارف هي ايه بالظبط. تاني حاجه احنا هنا زي ما اتفقنا ان هنا بيحصل ايفنت معين او بيحصل حاجات معينه، بس في داتا، الداتا دي بتعدي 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 بيعدوها لبعض. هنا الداتا دي تقدر ان انت تستعرضها باكتر من شكل، سكيما زي ما عملنا دلوقتي وقدرنا ان احنا نعمل دراج اند دروب للداتا، او ان انت تعرضها كتيبل فهنا هيجيب لك الاوتبوت ويجيب لك الفاليو بتاعتها، او ان انت تعرضها بحاجه اسمها جيسون. مفهوم الجيسون مفهوم بسيط جدا بس انت لازم تكون عارفه خصوصا في عالم الاي اي اوتوميشن. هو الفكره بكل بساطه ان هو كي وفاليو، بيبقى عندك هنا كي معينه وفاليو بتاعتها. ده الاوتوميشن، ده الجيسون بكل بساطه، وهنتعرض له اكتر قدام شويه. خلونا نروح نشرح فكره ال AI agent. لو رحنا هنا على السلايد ده فانا عندي الايجنت بتاعي موجود بالشكل ده. خلونا ان احنا ناخدها بالشكل التاني. الايجنت اعتبرها حاجه صماء ملهاش قيمه قوي من غير الموتور بتاعها او العقل بتاعها. العقل بتاعها هو الشات موديل او الاي اي موديل اللي انت هتربطه بيها. يعني هتقول له ده البرين بتاعك ركبه، ده العقل بتاعك ركبه واستخدمه. والميموري زي ما شرحنا هي اللي بتخليه حافظ السياق اللي بيتم ما بينه وما بين المستخدم علشان يبقى عارف مين بعت له ايه اللي حصل. بالشكل ده يبقى فاكر ايه اللي بيحصل بالظبط ويقدر ان هو يتفاعل مع الرسائل اللي حصلت قبل كده. عندنا بقى فكره التولز دي اللي بتخليه يعني يقدر ان هو يعمل اكشنز معينه. يعني الطبيعي شات جي بي تي بتقول له اكتب لي ايميل للشركه الفلانيه انا عايز اشتغل معاهم، يقول لك حاضر ادي الايميل عيني. لكن الايجنت تقول له اكتب لي الايميل وابعته لي، فهنا الوضع اختلف، هو بقى بيقدر ان هو يتحرك، بقى بيقدر ان هو ياخد قرارات. انا هعمل نفس اللي احنا عملناه دلوقتي ده اللي هي الفكره دي علشان افهمكم ازاي الايجنت بيقدر ان هو يستخدم فكره التولز، لان في الاخر جوجل شيتس هي عباره عن تول، فالايجنت بيقدر ان هو يستخدمها. اللي انا عايز اعمله ان انا هقول للايجنت ده خزن لي الرساله بتاعه المستخدم وخزن لي الرساله الاي اي رد عليه بيها. هنا بدل ما هنستخدمها بالشكل ده كاوتوميشن لان هي هنا دخلت في سيكونس معين، انا مش عايز اعمل كده، انا هستخدمها كتول من التولز اللي الايجنت يقدر ان هو يستخدمها. فهاجي هنا اقول له جوجل شيت بالشكل ده، وهقول له ان هنربط تاني بالحساب بتاعنا. هقول له هنا ريسورس شيت within document، هقول له append row بالشكل ده، وهاجي هنا للدوكيمنت اللي هو N8N customer support وهقول له الشيت اللي هو الشيت 1، وبعد كده هقول له map each column manually. طيب هنا استجد عندنا حاجه في
في الشاشه دي لما ربطنا الشيت بتاعنا مع الايجنت، ايه اللي استجد عندنا؟ اللي استجد عندنا ان انا اقدر لو دوست هنا ان انا اخلي الايجنت نفسه هو اللي يقرر هو يحط ايه هنا، بس هروح اعرفه عشان تبقوا فاهمين. هروح اعرفه يعني هروح للايجنت اقول له حط لي ايه هنا، بس هو هيعرف يجيبها بنفسه. يعني هنا انا ممكن هنا لو رحت على السكيما بالشكل ده ممكن بكل بساطه ان انا اقول له حط هنا في المسج الشات انبوت اللي هو وات از ماي نيم اللي جه من الشات، واقول له في الاي اي ريسبونس هنا الاي اي ريسبونس حتى مش جايه هنا في النوت دي، ممكن اعمل اكسكيوشن تاني. بس الفكره ان انا لو دوست هنا فانا هخلي الموديل هو هيحدد بشكل تلقائي هو هيبعت ايه. هنا بقول له مسج وهنا ديفاين اوتوماتيكلي باي ذا موديل. طيب ايه اللي انا عملته دلوقتي بالحركه اللي انا عملتها دي؟ بكل بساطه انا بقول للايجنت بتاعي انت حدد بنفسك ايه الداتا اللي المفروض تبعتها للفيلد ده. هنعمل حاجه، هنجرب الموضوع ونشوف هو هيبعت ايه الاول، وبعد كده هقول لكم الدنيا هتمشي ازاي. فهقول له تاني، هقول له let me know the event today مثلا، يعني رساله ملهاش اي معنى. اول حاجه شفنا ان هي ما حصلتش اصلا، ان هو ما بعتش حاجه. الايجنت هنا ما استخدمش التول دي. ليه؟ دي مجرد تول مربوطه. لو انا رحت هنا ربطت بيه الجيميل مثلا، هقول له ان انت بعت لي ايا كان هربط بيه الجيميل. انا هنا ما قلتلوش ان هو يستخدم الجيميل، ما قلتلوش ان هو يبعت ايميل. همسح الجيميل وهنربطه كمان شويه. بس هاجي هنا الايجنت، هروح هنا على الاوبشنز اقول له اد اوبشن، هقول له سيستم مسج. سيستم مسج انت بيها بتدي تعليمات للايجنت بتاعك. نفترض ان انت مدير في شركه، عندك سكرتير. السكرتير ده بتديله الورق وتقول له يعمل ايه بالورق ده، مش مجرد ان انت بتديله الورق والمفروض ان هو بنفسه يخمن الورق ده هيعمل بيه ايه. يعني تديله الورقه دي تقول له مثلا لما حد يكلمك خد الورقه دي ابعتها مثلا بالبريد بالفاكس ولا حاجه. فانت لازم بتعرفه هو هيعمل ايه. اللي احنا عملناه هنا ان احنا ادينا التول بتاعتنا للايجنت بس ما عرفناهوش هيعمل ايه. يعني هو هيعمل ايه بقى؟ فاللي انا هاجي اعمله هقول له بكل بساطه you are a helpful assistant use the message coming from user to send and send it from user and send it to Google Sheet as message بالشكل ده and the response coming from AI as، وهقول له ان هو يخزنها هنا. انا هنا مجرد بديله تعليمات بس بالنيتيف لانجوج، يعني هي ملهاش، هي ليها طبعا قواعد. فكره ان انت تكتب برومبت كويس ليها قواعد، لكن هنا كنيتيف لانجوج. بس هقول له ايه بقى؟ هنا هقول سيف شات. هقول له هنا سيف شات شيت. هقول له ان انت تستخدم التول دي. انا هنا جيت سميتها سيف شات شيت علشان ابقى عارف الشيت ده بتاعي. وهاجي هنا الايجنت اقول له يوزنج تول، استخدم لي التول دي. بس بالشكل ده كده احنا تمام. نتاكد منها كده تمام. هقول له تاني، هقول له هلو، وخلونا نشوف المره دي هيعمل ايه. بدا ان هو يفكر. المره دي استخدم الشيت، يعني كده هو فهم ان هو لازم يستخدم جوجل شيت. خلونا نشوف البيانات اللي بعتها. هقول له let me بعت لي let me know the event today could you please specify which type of event. فهو هنا جاب المحادثه ما بيننا وقدر ان هو يستخدم جوجل شيت وقدر ان هو يبعت له البيانات. الفكره هنا ايه؟ الفكره هنا في حاجتين، ان انا خليت الايجنت يفهم هو هيعمل ايه اصلا. يعني هو ما بقاش مجرد ان انا بدراج اند دروب المسج، لا خليته يفهم هو هيعمل ايه، وفي نفس الوقت خليته قدر يحدد الاداه اللي هو هيستخدمها. خلونا ناخد الموضوع لليفل اعلى في ان احنا نقول له ان هو يحجز لنا ميعاد على الكالندر. فالمره دي هروح احجز جوجل كالندر. هربط معايا جوجل كالندر. هاجي هنا الجوجل كالندر بالشكل ده، هربطها تاني، هعمل ساين ان بالحساب اللي انا هربط بيه الجوجل كالندر بتاعي. نفس الكلام هديله كل البرميشن. كده خلاص ربط بدون اي مشاكل. طيب كده ربطنا. هنيجي هنا الاوبريشن كرييت، ماشي.
هقول له الكالندر، هختار اي كالندر، يعني هقول له اي كالندر اللي هو ممكن اختار اللي هو الاساسي بتاع الايميل، واقول له هيبدا ستارت اند ما علينا. بس يعني انا كده خلاص ربطت جوجل كالندر معايا، يعني ده المهم علشان افهمه ان هو لازم يحجز لي كالندر. طيب دلوقتي الموضوع طلع ليفل اعلى، طلع ليفل اعلى. ماشي، ليفل اعلى ازاي؟ البرومبت اللي انا كاتبه في السيستم برومبت، في السيستم مسج، انا بديله برومبت معين على اساس ان هو بيستخدم جوجل شيت بس المره دي احنا ربطنا معاه كمان ان هو يقدر ان هو يحجز مواعيد. يعني الاول كان ليه صلاحيه او كان بيقدر ان هو يتعامل مع جوجل شيت، النهارده الراجل ده اترقى في الشغل وبقى بيقدر كمان يحجز مواعيد. خلونا نجرب ان احنا نقول له احجز لي ميعاد، وكمان نجرب ان احنا نقول له يحجز لي ميعاد ونشوف ايه اللي هيحصل الاول، وبعد كده نرجع نجيبها بشكل عكسي. هقول له book me يعني book an event today at 8 p.m. and add it at my calendar. كده انا بقول له، شايفين ايه اللي حصل برضو؟ طيب هو اللي حصل هنا دلوقتي ده جامد قوي، لان هو بنفسه عارف هو هيستخدم انهي اداة، يعني ده شيء كويس. يعني دلوقتي انا قلت له احجز لي ميعاد بالكالندر، ما قلتلوش يستخدم ايه، بس هو بنفسه الايجنت قدر ان هو يحدد هو يستخدم ايه. طبعا الاحسن ان انت كمان تكتب له في السيستم برومبت، تعرفه تقول له ان انت معاك تول تانية اسمها جوجل كالندر، لما اطلب منك ان انت تحجز ميعاد او حد يطلب ان هو يحجز ميعاد، فاعمل لي استخدم الجوجل كالندر ده علشان تحجز ايفنت عليه او علشان تعمل ايفنت عليه. لو رحنا هنا الكالندر بتاعي، هنلاقي ان هو حجز لي ميعاد الساعه 8 زي ما انتم شايفين بالشكل اللي انتم شايفينه ده. بس في اكتر من نقطه، ان هو ملهوش تايتل، وممكن ان احنا نظبط شويه حاجات معاه. اقول لكم ازاي. هاجي هنا هقول له add a new calendar today at 9 p.m. and also send an invitation to syntax to Mustafa syntax at smile.com. invite him to take dinner with me. هنا انا بقول له ضيف لي ميعاد في الكالندر وابعت رساله لمصطفى سينتاكس. انا هشوف هنا، شفته هنا هو كمان استخدم الشيت، وابعت رساله لمصطفى سينتاكس قول له تعالى اتغدى معايا او خد الدينر معايا. طيب هنا بيقول I have added a new calendar event today بلا بلا بلا. خلونا كده نروح نشوف لو ضافه ريلود. طيب انا عايز اشوف الريسبونس علشان الواضح ان احنا عملنا حاجه كده ايه بشكل ما. هنا ديت تايم النهارده 13/10. تمام. هو ده ريسبونس للراجع زي ما قلت لكم. هو ممكن هو في الغالب بيرجع بصيغه جيسون، هو بيرجع بصيغه جيسون، لكن انت تقدر تستعرضه كسكيما او كتيبل. ففكره الجيسون مهم ان انت تكون فاهمها. كده معناها ان الحاجات دي جوه ده، يعني ادام هي شايفين في فصل او كده، المفروض ان هو HTML لينك، المفروض ان الايفنت بيكون معاه اللينك بتاعه. خلينا نشوفه نتاكد هو اتعمل ولا لا. تمام. couldn't find the request event. هروح اعمله تاني، هقول له نفس الرد تاني، هخليه يستخدمه تاني ونتاكد لو هيعمله ولا لا. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كله سكسس، كله تمام. هروح هنا في الايفنت اعمل ريلود في الجوجل كالندر، اعمل ريلود زي ما انتوا شايفين. هو ضاف هنا نو تايتل، لو دوسنا عليها انا عايز بس اتاكد ان هو ضاف الريسيبيانس ان هم الجيستس. هو ما بعتش الحساب التاني بتاعي، بس هو ضاف الايفنت بس ما بعتش الحساب التاني بتاعي. وكمان هو عاملها هنا AM، انا قايل له ان هو يحجزها في 9 PM مش AM. طيب فكره الديت ان تايم احيانا الايجنت بيهلوس فيها شويه، يعني هو ممكن ما يبقاش اصلا عارف هي الساعه كام النهارده، مش عارف هو النهارده ايه اصلا. فعلشان كده هنا في السيستم مسج هديله معلومه صغيره بس، هقول له ديت تايم بالشكل ده. وهنا هنبدا ان احنا نكتب كود جافا سكريبت. ده من الاكواد اللي انت تستخدمها دايما، ممكن انت تحفظه، مش قصه كبيره.
هنفتح براكتس زي كده ونكتب له بس ناو دي بتعمل ايه؟ ناو بنقول له خد ده الوقت والتاريخ بتاع دلوقتي، النهارده كذا، الساعه دلوقتي كذا، فيبقى فاهم هو بيعمل ايه. طيب فبس هي دي، هقول له didn't time right now بلا بلا بلا، انا بس بعرفه ان الساعه كذا. السيستم مسج ده علشان ما تتلخبطش فيه، ايه فكرته؟ انا بديله معلومات علشان يقدر ان هو يشتغل. النهارده انت جبت موظف، قلت له انت ايه؟ قلت له انت هتدير لي المكتب بتاعي، ماشي، وبعدين او انت هتدير لي الحساب بتاعي، وبعدين انا عايز اعرف انت مين، الحساب بتاعك ده بيعمل ايه، مين التارجت اودينس بتوعك، عايز معلومات عشان اعرف اشتغل. فهنا سيستم مسج انت بتعمل كده، بتقول له هو هيعمل ايه، وبعدين بتديله التولز اللي هيشتغل بيها. خلونا نجرب ان احنا نشتغل تاني. هتاكد من الكالندر ان هو مظبوط، هو هنا محطوط على محطوط مظبوط. هنا شغال. لو دوسنا عليها في نقطة يمكن انا عديتها للأسف، لكن خلينا ان احنا نتكلم فيها بالمرة واحنا ماشيين، هيقابلنا حاجات فهشرحها. يعني ان احنا الشاشة دي احنا عندنا فيها 3 حاجات متقسمة ل3 حاجات. اولا الاكسكيوشنز اللي حصلت قبل كده، الداتا اللي جايه من النودز اللي اشتغلت قبل كده، شات بعت لي حاجه معينه، ايجنت بعت لي رد معين، وهنا السيتنجز نفسها بتاع التول اللي احنا هنستخدمها، وهنا بيجي الاوتبوت او الريسبونس. لان بكل بساطه ان 8 ان قايم على ايه؟ ابلكيشنز كتيره بيتكلموا مع بعض، فهو بيبعت لهم ريكويست وهم بيردوا بالريسبونس اللي انتم شايفينه ده. فدي برضو نقطه تاخد في الحسبان. احنا يمكن عدينا على الريسبونس ده، لكن كان المفروض ان انا بس اديكم نظره عن ان الشاشه دي متقسمه ب3 حاجات، بحيث ان انتوا حتى ايه تبقوا واخدين عليها. طبعا الميعاد لسه للاسف مش مظبوط. طيب ليه لسه مش مظبوط؟ في حاجتين مش مظبوط عشانهم. اولا ان انا بقول له ان الستارت انا بديله الوقت اللي انا فيه دلوقتي. يعني بصوا هنا هو واخد الوقت اللي انا فيه دلوقتي، يعني انا مش عارف هو واخد الوقت اللي انا فيه دلوقتي. فهنا في السيتنجز عندك حلين، يا تحط انت عايز ايه، زي ما انتوا شايفين هو استخدم ناو دي، فقال له ابدا لي دلوقتي والاند كذا، يا اما ان انا اقول له لا خلي لي الاي اي ايجنت هو اللي يحدد. الموضوع ده انت بتقدر تعمله امتى؟ علشان في ناس ممكن تتلخبط فيه. لو انت رابط التول بتاعتك بايجنت، ما تجيش تحطها في السيكونس، تبقى ماشيه في سيكونس او اوتوميشن معين وتيجي تقول له كده، مش هيعرف طبعا. لكن ان انت هنا لما تحطها تحت ايجنت، لا هتشتغل والايجنت هيعرف يحدد هو الستارت والاند ده امتى، هو هيحطهم بنفسه. تمام. حاجه تانية additional fields دي، لو جيت هنا add field، انا عايز اقول له attends، انا عايز اعمل invite ناس، مش عارف يعني احنا بقالنا اهو عمال اقول له invite كذا، مش عارف اعمل له invite، والستارت والاند برضو مش ظابطين. هنا لا، قلت له انت حدد الستارت، حدد لي الاند، وحدد لي الاتندنس، دول حددهم لي. حتى اقول لكم على حاجه كمان، ثواني. بص يا باشا اد فيلد، ايه يا ربي، مين انا عايز؟ تايتل all day color name or id description. هقول له انت كمان حط لي الديسكريبشن. ايه اللي انا عملته هنا؟ ان انا بدل ما احط الحاجات دي كهارد كودد او احطها بايدي، لا، قلت له التاريخ اللي الايفنت ده هيبدا فيه، اللي هو هنا الوقت والتاريخ، انت حطهم بنفسك. هنا جايب لي التاريخ بتاعي، الوقت دلوقتي، الساعه دلوقتي 57، هو حاطط لي 57. اهلا وسهلا. انا مش عايز كده، انا عمال اقول لك احجز لي بالليل بي ام. فهو عمال حاطط لي برضو حاطط لي التاريخ، الوقت اللي انا فيه. ليه؟ لان انا محددها هارد كودد، محددها بنفسي. فانا هنا قلت الايجنت حدد لي الستارت، حدد لي الاند، حدد لي مين الحضور، حدد لي الديسكريبشن. وتعالوا نجرب تاني. هعيد له نفس الرساله، يلا يا باشا، نفس الرساله اهو، ريبوست مسج، بدأ يشتغل. هو ده كله على فكره بيسيف اللي احنا اللي بيحصل ده كله في الشيت، يعني شغال ما عندوش اي مشكله. يا رب خلينا نشوف. طيب النهارده بالليل حطها لي، خلونا نفتح. حط لي، عمل لي، بعت لي دعوه، ده طبعا بيجي لي على الايميل، ده كده جالي على الايميل، ودينر انفيتيشن، حط لي الديسكريبشن. ده الايجنت بكل بساطه. زي ما انتم شايفين تولز مختلفه، انا هنا لازلت بشرح البيزكس، احنا لازلنا هنعمل تطبيقات عمليه، لكن لازلت بشرح البيزكس. دي فكره الايجنت بكل بساطه، ان هو زي ما انتم شايفين يعني بيقدر ان هو
يتحرك، بيقدر ياخد قرار، بيقدر يستخدم حاجه، بيقدر يشتغل. مش مجرد ان انت بتبعت حاجه لشات جي بي تي يرد عليك، لا اهلا وسهلا، ده انت تبعت له تقول لي اعمل لي كذا يقول لك حاضر، يعني اللي انت عايزه. طيب دي فكره الايجنت بكل بساطه. ده كده انت فهمت البيزكس بتاعت الايجنت، ان انت بيحصل تريجر معين ايا كان ايه هو، بيستخدم موديل او برين العقل بتاعه علشان يفكر، يقدر ان هو ياخد قرار، وبيستخدم ميموري علشان يفضل حافظ ايه اللي بيحصل. وبعد كده دي كلها تولز. التولز كلها بنفس الاسلوب اللي احنا قلنا عليه، كريدنشنال، و ان انت تحط التولز وتحط الحاجات بتاعتها، تحط الاوبشنز المختلفه بتاعتها. طيب دلوقتي انا هلغي الارتباط بتاع الاثنين دول، وهاخد التريجر بتاعي. هعمل بس حاجه صغيره المره دي. التريجر بتاعي مش هيكون شات، مش هيكون شات مسج. ايه اللي انا عايز اعمله، او حتى انا ممكن ان انا اخليها بس ملهاش لازمه. اللي انا عايز اعمله ان انا عايز اعمل اوتوميشن علشان اشرح الفرق ما بين الاوتوميشن والايجنت قبل ما نبدا ان احنا ندخل على التطبيقات العمليه ونحاول ان احنا نعمل حاجات ادفانسد شويه. طيب الايجنت بكل بساطه هاجي هنا هكتب حاجه اسمها فورم. ان ات ان عندها فورم بيلدر. هنا هقول له هنا خلونا نجيبها، ممكن حتى ان احنا عشان ما نتشتتش نمسح كل الكلام ده. اللي انا هعمله ان انا هاجي هقول هنا ان ات ان فورم. ايه الفكره؟ ان ات ان عندها فورم بيلدر، تقدر ان انت تبني بيه فورم، يعني تعمل فورم زي جوجل فورمز كده الناس داخل فيه بيانات. فهاجي هنا هقول له ان ات ان فورم، هقول له مثلا هنا زي ما انتم شايفين، يعني هنشرح واحده واحده. هدي للفورم ده عنوان. ايه الفكره اللي انا عايز اشرحها علشان ما ابقاش بس بشرح كده حاجات وخلاص؟ انا عايز الناس تدخل مثلا ان دي جوب مثلا، وعايز بس الناس تدخل على الفورم ده تحط لي البيانات تتبعت لي على الجوجل شيت، شكرا. مش هعمل حاجه تاني علشان اشرح فكره معينه. هقول له هنا apply for software job. هقول له هنا هننزل. هنا في عندي حاجتين، عندي رابطين، رابط للتست، تيست يو ار ال، وبرودكشن يو ار ال. لما اظبط الاوتوميشن بتاعي وخلاص اتاكدت ان هو شغال بيعمل كل اللي انا عايزه، فانا اقدر ان انا اخد البرودكشن يو ار ال ده اللي هنشره بقى للناس. لكن غير كده انا بتست على التست يو ار ال. امتى البرودكشن يو ار ال بيشتغل برضو؟ لما انت تعمل هنا اكتف. قبل كده البرودكشن يو ار ال ملوش لازمه. هنعمل ان اكتف تاني وهدوس عليها. طيب الفورم تايتل هيكون برضو ممكن يبقى نفس الفكره، مش مهم قوي. وهبدا هنا ان انا ااد الايتم. هنا بحط اسم الحقل، وبحط النوع بتاعه، هل هو نص كبير، ايميل، باسورد، ايه بالظبط. وبحط البليس هولدر، هنفهم ايه هو البليس هولدر وهو ريكوايرد ولا لا. طيب اللي انا هعمله هقول له your name، وهقول له هنا تكست. طبعا احنا عندنا حاجات مختلفه كتيره. وهقول له البليس هولدر enter your name، وهقول له هنا your email، your ايميل. وهقول له المره دي ان التايب ايميل، هيعمل لي فاليديشن عليها علشان اتاكد ان هو ايميل ان 8 ان بنفسه. وهنا هقول له enter your email، وهقول له كمان ان ده required. اخر حاجه هقول له why we should accept you، ليه نقبلك. وممكن هنا نقول له text text area اللي هو كبير شويه، نفس الكلام هنا. وهقول له required. كده تمام، كده انا عملت فورم. خلينا نعمل اكسكيوت سيت اب علشان تشوفوا الشكل. زي ما انتم شايفين هنا العنوان اللي هو الفورم تايتل جه هنا، والوصف، وهنا بيزك انفورميشن يعني. هقول له هنا ان انا اسمي مثلا مصطفى، والايميل مصطفى@gmail.com. زي ما انتم شايفين هو هنا بيعمل فاليديشن عليها. او هقول له هنا انت ليه تقبلني بلا بلا بلا، وهدوس سبميت بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طيب اول حاجه انا خدت البيانات، قدرت ان انا يعني امسك البيانات دي. لو فتحت هنا السكيما قدرت ان انا امسكها. ايه اللي انا عايز اعمله؟ اللي انا عايز اعمله بكل بساطه ان انا هروح اعمل شيت جديد، وهقول هنا job requests بالشكل ده، ايا كان، مش متاكد لو مكتوبه صح. وهقول هنا النيم والايميل why we should accept you بالشكل ده. انا بس عايز اجيب البيانات من هنا احطها هنا بس، مش عايز اعمل حاجه تاني. هاجي هنا هقول له جوجل شيت
بالشكل ده. هقول له append row in sheet زي ما عملنا قبل كده، هربط بالحساب بتاعي الريسورس append row. الدوكيمنت المره دي job requests، هنا job requests. الشيت sheet 1، هو ليه بيفتح sheet 1؟ وهقول له هنا المره دي النيم زي ما انتم شايفين، مراد دراج اند دروب. خدت البيانات اللي هو دخلها والايميل و why we should accept you بالشكل ده. المره دي انا ما خليتش الاي اي هو اللي يحدد، لان ده اوتوميشن عادي. لو قلت هنا execute step بالشكل ده، هنا قال لي done node executed، وهتلاقوا ان هو حط البيانات. كل ما يجي حد يحط البيانات بالشكل ده execute setup، نحط اي بيانات هنا test s at a.c، وهدوس submit. هنا برضو المفروض لا المفروض ان هو يحط البيانات. طيب هنا خلونا نشوف ايه اللي حصل. stop listening. طيب انا سعيد لان الخطأ ده حصل. اللي حصل ان الصفحة هنجت، فطبعا الورك فلو اللي احنا عملناه ضاع، وده جميل علشان نشرح حاجة معينة. الفكرة هنا ان N8N لو رحت هنا على الاكسكيوشنز بتلاقي ان هي سجلت لك كل العمليات اللي تمت، كل حاجة حصلت. فهتلاقوا هنا ان اخر حاجة حصلت عندنا كانت شغالة بشكل كويس. اللي انا اقدر اعمله ان انا اعمل copy to editor. لو دوست copy to editor بالشكل ده، او ممكن هنا في الاكسكيوشن اجيب هنا اقف هنا اجيب الاوتوميشن بتاعي كوبي، واجي هنا على طول احطه بالشكل ده. كده حطيت الاوتوميشن بتاعي. خليك حريص ان انت تدوس دايما كنترول اس تعمل سيف كل ما تخلص جزء معين من الاوتوميشن بتاعك علشان ما يضيعش. بس عامه هتلاقيه هنا في الاكسكيوشن وتقدر ان انت ترجعه عادي. طيب الفكره اعتقد واضحه، وان كان ممكن نجرب فكره التست تاني، لكن هي واضحه مفيهاش مشكله. اللي انا كنت عايز اعمله من الموضوع ده ان انا اعمل مقارنه ما بين الاوتوميشن وما بين الايجنت. طيب خلونا ان احنا نعمل المقارنه بتاعتنا علشان نبقى فاهمين ايه الفرق ما بين الايجنت وايه الفرق ما بين الاوتوميشن. بكل بساطه الاوتوميشن هو سيكونس معين، بتاخد انبوت، بيبدا بانبوت. خلونا هنا نجيب الاحمر. بيبدا بانبوت، هو ده بينك بس قشطه او لون تاني، ويبدا ان هو يتحرك. والله مستخدم دخل بيانات، خدت البيانات دي عملت عليها فاليديشن معينه، وبعد كده قلت الجي بي تي مثلا اكتب لي ايميل، ورحت واخد الايميل بعته، خلصت، ما عنديش اي مشكله. ده انا عارف ان الموضوع هيمشي في سيكونس واحده، في طريق واحد، مش ما فيش احتمالين، هو احتمال واحد، يا لا. يعني انا حد مثلا بعت لي رساله على الواتساب، اخدت الرساله دي صنفتها، قلت والله دي تبع السيلز ولا تبع السبورت ولا تبع ايه بالظبط، وخدتها رحت بعتها بقى للقسم مثلا اللي هو مسؤول عنها داخل شركه معينه، خلصنا. لكن الايجنت لا، الايجنت بيقدر ان هو يفكر ويقدر ان هو ياخد قرار. يعني مستخدم بعت له رساله مثلا قال له انا عايز احجز ميتنج النهارده معاكم، يروح يشوف في اصلا في المواعيد دي فاضيه. يعني يقول له انا عايز احجز ميتنج الساعه 9، طب هو الساعه 9 ده فاضي؟ يعني الميعاد ده موجود؟ والله لو فاضي يحجزه له خلاص. وهنا يستخدم تول معينه اللي هي جوجل كالندر. واحد تاني يقول له انا عايز ابعت ايميل للسبورت بتاعكم، او مثلا شيك لي على الايميل اللي موجود على السبورت بتاعكم ايه الحاله بتاعته، يروح يستخدم الادوات المختلفه، يبعت ايميل لحد معين، الحد ده يرد. فهنا الايجنت بيقدر ان هو يتعامل، يقدر ان هو يستخدم تول معينه. ممكن ان انا احط هنا في سيكونس معين ان انا عايز الجيميل، وانا مش عايز استخدم الجيميل، مش دايما استخدم الجيميل، لكن انا امتى بعمل اوتوميشن؟ لما ابقى عارف الورك فلو بتاعي بيمشي ازاي. نصيحه دايما اي اوتوميشن هتعمله فكر فيه كاوتوميشن مش كايجنت. ليه؟ الايجنت بيحرق فلوس اكتر، ده الطبيعي طبعا. يعني ممكن نبقى نعمل فيديو نتكلم فيه عن فكره الفروقات ما بين الجي بي تيز، التولز المختلفه بتاعت الاي اي والكوست بتاعتهم. بس الايجنت بيحرق فلوس اكتر وبياخد وقت اطول، وفي نفس الوقت يعني انت تحس ان هو ايه حلو، ففي ناس كتيره بتروح له عشان كده. لكن الطبيعي ان انت الحاجه بتعملها اوتوميشن. والله هنا الناس هتسجل في، هتحط لي الفورم، هامله شيت قبلها هكتب لهم حاجه معينه، هرجع ارد عليهم بايميل. اتقبلوا مثلا لو غيرت ستيتس هنا اتقبلوا، فهرجع ارد عليهم بايميل، ما اتقبلوش هرد عليهم بايميل تاني. الموضوع بيمشي كده، مش محتاج ايجنت. لكن امتى ايجنت؟ لما يبقى في عندي سيناريو مختلفه والايجنت محتاج ان هو ياخد قرار. فدي
الفرق ما بين الايجنت وما بين الاوتوميشن بكل بساطه ان الاوتوميشن لينير كده ماشي على خط مستقيم، هيعمل كذا بعد كده كذا بعد كده كذا بعد كده كذا، ما فيش حاجه بتتغير. الايجنت لا، في احتمالات، ممكن ان هو مره يبعت ايميل، ممكن مره يبعت جوجل كاليندر يحجز ايميل، ممكن مره يابند داتا على جوجل شيت، فهنا في احتمالات مختلفه. طيب دلوقتي احنا هنعمل مع بعض اوتوميشن انت تقدر انت تستخدمه بكره، يعني ده اوتوميشن فعلا مفيد، اوتوميشن عملي. الاوتوميشن ده هو فكرته ببساطه ان احنا هنعمل زي اوتوميشن بيولد لنا محتوى نقدر ان احنا نستخدمه ونقدر ان احنا ننشره على السوشيال ميديا، على الموقع بتاعنا او على اي مكان. الفكره ببساطه بتتم كالتالي، ده التحليل بتاعها، وحلو ان انت تحلل الحاجه قبل ما تعملها. هي الفكره ان شاء الله بسيطه، انا هيكون عندي جوجل شيت في الافكار بتاعتي، بعد كده هستخدم ويب سايت اسمه تافلي علشان ادور على الافكار دي. ليه هستخدم تافلي او ليه هستخدم حاجه زي تافلي؟ ايه فكره تافلي اصلا؟ تافلي فكرته ان هو الاي اي ايجنتس تقدر ان هي تستخدمه علشان يجيبوا افكار لسه فريش. يعني اروح اجيب مثلا ايه 50 مقاله بتتكلم عن الاي اي اوتوميشن لسه نازلين الاسبوع اللي فات، فالمعلومات اللي فيهم بتكون جديده، لان الاي اي تولز مش دايما ابديتد. يعني شات جي بي تي هم بيغذوه بالمعلومات الموجوده على الانترنت، بس لحد امتى؟ مش لحد اللحظه اللي احنا فيها دلوقتي. فبالتالي في احداث نزلت هو لسه ما يعرفهاش، لازم ان انت تعرفها له علشان يقدر ان هو يستخدمها. فهنا الفكره ان احنا هنعمل سيرش باستخدام تافلي، بعد كده نخلي الايجنت او نخلي شات جي بي تي او نخلي ايا كان الموديل بتاعنا يكتب لنا ارتكلز معينه ويرجع يحطها لنا في الشيت بتاعنا. فهنا الفكره ان احنا ولدنا اوتوميشن بشكل بسيط بيولد لنا الكونتنت بتاعنا بشكل مستمر، اقدر ان انا اخده وانشره دايما. طيب يبقى دي الفكره، ان احنا عندنا شيت هيكون فيه الافكار، هنستخدم تافلي اللي احنا هنعمل سيرش على الويب علشان نجيب الافكار، الايجنت علشان يكتب البوست، وبعد كده يرجع يحفظه لنا في الجوجل شيت بتاعنا. واحنا ماشيين في التطبيق ده والتطبيقات التانية ان شاء الله هركز تاني على الافكار اللي احنا اتكلمنا عنها، بحيث ان لو في حاجه سقطت تكون واضحه بشكل كويس. لو رحنا هنا، ايه التريجر اللي انا عايز ان هو يشغل لي الايفنت بتاعي؟ المره دي انا ممكن ادخل بشكل يدوي، يعني هقول له هنا تريجر مانوالي، لما ادوس هنا روح هات لي فكره من الجوجل شيت بتاعي واعملها لي. هنا انا عملت شيت بسيط في كونتنت ايدياز، منه هجيب افكار. وهنا الفكره ان انا عندي تايتل وكونتنت. التايتل هحط هنا الافكار بتاعتي، والكونتنت هخلي الاي اي هو اللي يجيبه لي. فالتايتل هنا هقول له مثلا why to learn AI automation automation in 2025 how to get first client for your AI automation service. انا ممكن ابقى بكتب غلط، automation service and the most powerful tools to use for automation. بس انا عايزه يكتب لي مقالات عن الحاجات اللي زي كده. اللي انا هعمله كالتالي، هقولها بالعربي وبعد كده نروح نطبقها على ان 10. انا عايز اقول له هات لي الشيت ده، هات لي التايتلز اللي جواها دي. اول حاجه ان انا لازم اجيب التايتل، فهاجي هنا هقول له جوجل شيت. طبعا زي ما انتم شايفين انا هنا ما استخدمتش ايجنت على طول، لسه دور الايجنتس ما جاش، لسه الدور الايجنت ما جاش، انا ماشي بالفلو بتاعي، ولما الحاجه بحتاجها بحطها في مكانها. هقول له هنا المره دي هقول له عايز جيت رو ان شيت بالشكل ده، هربط بالحساب بتاعي، هقول له جيت رو الدوكيمنت اللي هو كونتنت ايدياز او ايديا المفروض، وبعد كده هقول له الشيت شيت 1، وهقول له currently no item exist. لا انا عايز ان انا اد فلتر. هنا بيقول لي اوبشنز، هقول له ان التايتل ان الفاليو بتاعته the column must have this value. لا انا مش هضيف فلتر، انا هقول له هاتهم كلهم. الفكره اللي انا عملتها ايه هنا ببساطه ان انا بقول له انا عايز اجيب رو والدوكيمنت كونتنت ايديا اللي هو الشيت بتاعي، والشيت اللي هو شيت 1. هدوس كده اكسكيوت ستيب ونشوف هيجيب لنا ايه بالظبط. جاب لي الرو نمبر 2 واي تو ليرن اي اي اوتوميشن في 2025. ليه ما جابش الرو نمبر 1؟ لان هو عارف ان ده هيدر، يعني هو فاهم ان ده هيدر. فاهمين قصدي؟ يعني هنا فين الاوبشنز؟ في اوبشن بيقولوا ان هو هيدر ولا لا؟
هو فهم ان ده هيدر لوحده، يعني عارف ان ده هيدر. طيب هو اصلا لازم في N8N تقريبا ان الشيت دايما يكون فيه هيدر، لان ده اللي بيعرف منه البيانات بتاعته، والا لو مفيش هيدر فانت بتقول له يعني هيبقى الموضوع بايظ، فلازم دايما يبقى فيه هيدر. طيب دلوقتي انا جبت خلاص التايتل بتاعي كده، خلاص جبته. ايه اللي انا عايز اعمله بعد كده؟ ان انا استخدم تافلي بقى. وتافلي دي هنتعلم فيها حاجه جديده بالمناسبه، وما شفتش ناس كتير بيشرحوها. فهروح هنا عن تافلي مره تانية او واحده واحده. انا جبت التايتل، عايز استخدم تافلي علشان اسيرش عن العنوان ده على الويب، اشوف ايه الاخبار الجديده اللي موجوده. ده اللي هنعمله دلوقتي. ماشي. بعد ما سيرش هبعت السيرشز دي كلها للايجنت، اقول له خد دول كلهم اكتب لي مقال جديد، يعني زي الناس اللي هم بتوع كتابه المحتوى بيسموها اعاده صياغه. اقول له اكتب لي مقال جديد مبني على الحاجات دي بشكل كويس وابعته لي. فبالتالي انا جبت نتائج مختلفه وطلعت منهم بوست جديد لسه مش موجود. يعني انا عملت ميكس ما بين حاجات مختلفه، افكار مختلفه، وطلعت بوست جديد. فاللي انا هعمله دلوقتي ان انا عايز سيرش على الويب علشان اجيب الافكار الجديده، فهروح لتافلي بالشكل ده. هعمل هنا ساين اب لو انت جديد او هتعمل لوجن. طيب هو بيديك هنا 1000 محاوله في الشهر، فدول كفايه قوي للاستخدام الشخصي. طبعا انت لو هتعمل حاجه لحد فهو اللي بيتحمل التكلفه على حسب هو بيستخدم قد ايه بالظبط، او بيستهلك قد ايه بالظبط. اللي احنا عايزين بقى نعمله ان احنا نركب تافلي مع N8N. بس هنا انا هشرح حاجه. N8N فيها ابلكيشنز كتيره مربوطه بيها، زي جوجل، حاجات ليها علاقه بفيسبوك، تليجرام، بلا بلا بلا، ابلكيشنز كتيره جدا. بس في حاجات مش مربوطه بيها، فدي بنربطها عن طريق حاجه اسمها HTTP request. بنعملها بشكل احنا بنحط الكود بتاعها بايدينا. الموضوع مش صعب زي ما انت متخيل. ايه الفكره ببساطه؟ ان انا عايز N8N يبعت ريكوست لتافلي ببيانات معينه. برضو هنا التوكن بتاعي زي ما انتم شايفين موجود. ده التوكن اللي بيعرفه من ده حسابي علشان يقدر ان هو يسحب من الكريدتس بتاعتي. فبالتالي هو عارف انت مين بالظبط. فكل ما انت تقول له مثلا ايه جنريت 3 مقالات، يقول لك طب تعالى حاسبني عليهم. فهو بيبقى عارف عن طريق التوكن ده، يبقى عارف ان انت اللي مستخدم تافلي وبعت ريكوست ده. طيب ايه الفكره ببساطه؟ ان احنا عايزين نقول N8N ابعت ريكوست لتافلي خليه يجنريت داتا معينه. الموضوع ده بيتم ازاي؟ باجي هنا المره دي بقول له HTTP request، انا عايز اعمل HTTP request. الميثود بتاعته، الميثود بتاعته، هل انا بجيت داتا ولا بديليت داتا ولا ببوست داتا؟ ببعت له داتا معينه. فاللي احنا هنعمله ان احنا هنبوست داتا، هنبعت له بيانات معينه. طب ايه بقى الكلام ده كله؟ بكل بساطه N8N انا شايف ان هم عندهم ميزه قويه جدا. انا زي ما قلت لكم تافلي لو رحت دورت عنده، لو رحت هنا كتبت تافلي تافلي موجود. جميل. انستول نود. طيب هو طلع ان هو موجود. انا كنت عايز اعملها بفكره تانية. زي ما انتم شايفين انا كنت بحسب ان هو الصراحه مش متضاف. عامه انا حابب ان انا نزلت اشرح الفكره اللي انا هقول عليها دي بالظبط. لو انت لقيت حاجه على N8N استخدمها على طول، ما تتفلسفش، هي خلاص جاهزه، هيبقى اسهل بالنسبه لك في الربط. اللي انا لازم ان انا اعمله ان انا هروح هنا عند تافلي او اي ابلكيشن، لان انت هتعرض للموضوع ده كتير، وادور على الاي بي اي دوكيومنتيشن بتاعهم. هدور هنا على الاي بي اي، واحنا عايزين هنا نروح للاي بي اي دوكيومنتيشن. الدوكيومنتيشن ده بالشكل ده. هدوس على كويك ستارت. هروح عند ممكن انا عايز دي تافلي سيرش، عايزها بالشكل ده. هنا في N8N لو دوست على HTTP request بالشكل ده، تقدر ان انت تعمل import لحاجه اسمها كيرل بالشكل ده، اللي هي دي. لو دوست عليها هنا هاتها، حط import كيرل، دوس import بالشكل ده، هو عبالك كل البيانات بس زي الفل. هنشرح بقى ايه ده. الفكره هنا ان انا بقول له ابعت ريكوست للتافلي ده علشان يسيرش على حاجه معينه، وسند هيدرز هتبعت الاوثرايزيشن. هنيجي الاوثرايزيشن ده سيبكم منه دلوقتي، سيبكم من الكلام ده كله. انا اهم حاجه بالنسبه لي الكويري اللي احنا هنبعتها. هو هنا بيقول لك هو از ليو ميسي. لو جربنا ان احنا نعمل اكسكيوت للسيت اب ده هيقول لي اوثرايزيشن فيلد. نرجع للاوثرايزيشن. الاوثرايزيشن ده عايز ايه؟ هنا عايز ايه في البيرر دي او التوكن دي؟ عايز التوكن بتاعي عشان يبقى عارف انا مين. مش احنا قلنا ان احنا لازم نعرفه احنا مين؟ فبكل بساطه هاجي هنا اعمل كوبي، اخد الاي بي اي كي بتاعي،
او ان انت تعمل واحد جديد. هقول له n8n create، عملت واحد جديد بالشكل ده، هعمل له كوبي واحطه هنا مكان التوكن ده، وهقول له هنا execute step بالشكل ده. هيقول لي bad request please check your parameter. خلونا نشوف when days is set start date or end date connect cannot be set. طيب انا مش عايز ان انا امشي واوريكم انا بعمل ايه، انا عايز اشرح ايه اللي بيحصل. دلوقتي انا بواجه مشاكل لما بعمل execute step، بواجه مشاكل، فباجي اقرا هنا ايه اللي بيحصل. يعني هنا from http request ده الريسبونس اللي راجع من تافلي، فانا بقرا ايه اللي موجود علشان افهم ايه المشكله واحلها. لو انا مش فاهم ايه ده هاخده زي ما هو اديه لشات جي بي تي وهو هيقول لي اعمل ايه. الفكره هنا ببساطه ان احنا حددنا هنا الدايز 7، بقول له دور لي على الحاجات الموجوده على النت اخر 7 ايام، وجيت رحت اديت له ستارت واند ديت، فده غلط. هنا ستارت واند ديت ده غلط، هنشيل الستارت واند ديت دول كده. انا بقول له بس مش ستارت واند ديت، انا بقول له دور لي ايه اللي حصل في الموضوع ده اخر 7 ايام اللي هو وو از ليو ميسي. فهعمل اكسكيوت ستيب بالشكل ده، والمفروض هتلاقوا ان هي اشتغلت، بس هنجيلها يعني الكلام اللي حصل ده هنجيله. انا عايز بس امشي هنا خطوه بخطوه ايه اللي انا عملته هنا. طيب انا حابب عشان اوضح النقطه اللي احنا واقفين فيها دي ان انا اشرح بشكل سريع فكره الاي بي اي. n8n بيتواصل مع تطبيقات كتيره يقول لهم اعملوا حاجه معينه. على سبيل المثال يتواصل مع جيميل يقول له ابعت لي ايميل، هات لي ايميل، فهم هنا بيتكلموا مع بعض. الكلام ده بيتم عن طريق حاجه اسمها اي بي اي. n8n كله قايم على الموضوع ده. فكره الاي بي اي ان هو رابط مع ابلكيشنز كتيره، ما بينهم حاجه اسمها اي بي اي، بيقدروا ان هم يبعتوا بيانات لبعض او يامروا بعض ان هم يعملوا حاجه، ينفذوا عمليه معينه. الموضوع بيتم ازاي؟ بيتم عن طريق ان في ريكوست معين. يعني على سبيل المثال لما انت بتقول له ابعت ايميل لكذا من n8n يروح واخد الايميل بتاعك، واخد ايميل الشخص اللي انت هتبعته، يبعته للجيميل يقول له ده الايميل اللي انا عايز ابعت منه، وده الايميل اللي هتبعت له، خد وادي الرساله ابعتها لي. فبيبعت له بيانات معينه. تمام. بتيجي هنا فكره الاوثرايزيشن. فكره الاوثرايزيشن ان انت بتعمل مصادقه. انت مين بقى؟ يعني ما انا النهارده بعت له ايميل قلت له ابعت بده وابعت لده، ايوه انت مين اللي اكد لي ان انت ده؟ ما في هنا فكره الاوثرايزيشن دي اللي احنا استخدمناها هنا، اللي هي التوكن بتاعنا، واللي احنا استخدمناه هنا اللي هو البيرر اللي هو الاوثرايزيشن بالشكل ده. واخيرا بجيب الجيت داتا او ريسبونس اللي بيرجع لي بقى. مش انا هنا بعت لتافلي قلت له دور لي مين هو ليو ميسي، راح مرجع لي داتا. كويس. الداتا اللي رجع لي من تافلي هو ده الريسبونس بتاعنا. الفكره دي ببساطه شديده، يعني انا مش عايز ادخل في تفاصيل اكتر، لكن انا بديك اللي يهمك في فكره الاي اي اوتوميشن. تمام. فالموضوع بسيط جدا، ما تعتقدش ان هو معقد. انت مجرد ان انت هتروح على الدوكيومنتيشن هتجيب الكيرل تحطه هنا، وبعد كده هتظبط الحاجات بس اللي هي موجوده هنا. ده الجيسون زي ما اتكلمنا كي فاليو في بيانات معينه، والبيانات دي هي اللي بنبعتها لتافلي. يعني بنقول له دور لي على ووز ليو ميسي. ممكن تحط اسمك تقول له دور لي على اسمي، بس احنا ولا عايزين نحط اسمك ولا عايزين نحط اسم ليو ميسي ولا عايزين نحط اسمي، احنا عايزين ندور على التوبيك ده. هنيجي للكلام ده، بس عايز اشوف الريسبونس ونحلله مع بعض. في الريسبونس اللي هو بعته، هو بعت لي هنا الكويري اللي انا بعتها له اللي هو هو از ليو ميسي بالشكل ده، والانسر بعت لي هنا انسر معين، وبعت لي هنا شويه ريزلتس. بس الريزلتس اللي بعتها، تعالوا هنا نشوف الريزلتس اللي بعت لي ريزلتس 0 وبعت لي رابط من موقع معين. خلونا نشوفه. ده هنا هو اللي جايب منه المقال، والتايتل، الكونتنت اللي موجود، الحاجات دي كلها. طيب اول حاجه احنا نقدر ان احنا نزود عدد النتائج اللي راجعه. يعني ما اقولوش هنا بس هات لي كونتنت او هات لي بوست واحد. انا هنا في الماكس ريزلتس دي اقدر اقول له هات لي 3. هقول له هنا اكسكيوت ستيب، هتلاقوا ان هو المره دي رجع ريزلتس 0 1 2 بالشكل ده. طيب ده هياخدنا لمفهوم تاني. n8n او لغات البرمجه او عالم الويب في حاجه اسمها داتا تايب. الداتا تايب دي باختصار، شايفين النص ده سترينج، ماشي. شايفين النل ده نل، ما عندناش مشكله فيه. انا ايه اللي يهمني؟ انت هنا لو بصيت بعينيك هتلاقي اكتر من داتا تايب موجودين. ده داتا تايب نمبر، بس انا بس ده كلام اعتبره نظري لكنه مفيد. داتا تايب نمبر يعني شوف حاجه زي الفل، ماشي. اللي هو الاسم ده فولز اللي هو ترو فولز، دي حاجه بنسميها بوليان.
تمام. الكلام ده انت مش هتستخدمه كتكنيكال، بس انت لازم تبقى عارف ان هو موجود علشان تقدر انت تتعامل معاه. لو عايز ان انت فعلا تماستر الاي اي اوتوميشن، ففي حاجات لازم انت تتعرض لها. ما تقوليش انت بتشرح برمجه، انا مش بشرح برمجه. دي مفاهيم موجوده في الاي اي اوتوميشن وهتفيدك ان انت تعرفها، لازم تبقى انت فاهمها. والا انت لو مش فاهم المفاهيم دي فانت هتتعرض لمواقف مش تبقى عارف انت تتحرك ازاي. فبكل بساطه اي حاجه ترو فولس بنسميها بوليان. النمبر نمبر، الكلام سترينج، الكلام لما تشوف كلام ده اسمه سترينج. الجيسون كيو فاليو زي ما انت شايف كيو فاليو بالشكل ده. ايه ده بقى؟ دي حاجه اسمها اري. الاري بتبدا من حاجه اسمها اندكس صفر، صفر واحد اتنين. يعني هنا array of zero، لما اقول له index صفر فدي معناها ان انا عايز اول array. ده برضو اختصار جدا للحاجات دي، لكن انا مش عايز ان في حاجه تبقى واقعه منك. طيب اللي انا عايز اعمله ان انا جبت ثلاث نتائج حلوين جدا. لو دمجتهم مع بعض واديتهم للاي اي علشان يطلع لي مقال جديد، صباح الفل، هعمل احلى شغل. بس انا مين اللي قال ان انا مش عايز ادور على وو از ليو ميسي؟ انا مالي، انا مش عايز ادور على وو از ليو ميسي. انا هشيل الكوير دي وهجيب التايتل بتاعي بالشكل ده. هتلاقوا ان هي نزلت تحت، فهاخدها تاني واحطها هنا. الكويري هقول له هنا المره دي واي تو ليرن اي اي اوتوميشن في 2025، مش عارف اتقال ازاي بالانجليزي. هقول له اكسكيوت ستيب 2025 تقريبا. طيب اكسكيوت ستيب بالشكل ده، هتلاقي المره دي ان هو تو ليرن اي اي اوتوميشن مرجع لي شويه شغل حلوين، شويه مقالات حلوه. اقدر بقى ان انا اغذي بيها الايجنت. اقول له يا باشا دي مقالات لسه طازه جايه، استخدمها علشان تكتب لي مقال جديد، اعمل له اعاده صياغه. كده احنا خلصنا في ان احنا نجيب مقالات نازله جديد على النت باستخدام تافلي. يا رب ان الفكره دي كانت واضحه. كده خلصنا فكره ان احنا نجيب مقالات لسه نازله على النت طازه. زي ما قلت لكم الاي اي تولز زي شات جي بي تي، جيميناي، دي بتتغذى ببيانات. فهو ممكن لسه ما يكونش اتغذى بالبيانات الجديده، ممكن ما يكونش لسه عارف الجديد في الموضوع، فانت لازم تعرفه ايه اللي بيحصل. هاجي هنا الايجنت، هركب المره دي ايجنت اي اي ايجنت. هقول له هسيب كل حاجه زي ما هي، هنمشي واحده واحده. هنا هاجي في الايجنت كونكتد تريجر نود اللي هو اللي قبله، مفيش مشكله. وهقول له هنا ريكواير سبيسيفاي اوتبوت فورمات، انا حابب ان انا اتكلم عنها بس هتكلم عنها قدام شويه. هاجي الاوبشنز، هضيف له هنا سيستم مسج. دي انا بقول له انت بتعمل ايه، انت بتعمل ايه بكل بساطه. فهقول له you are helpful assistant write posts for website blog in Arabic. The post must be at least 100 words and it should be engageable content. ممكن اكون كتابة غلط بس مش مشكلة. طيب السيستم مسج انا بعرف الايجنت بتاعي هو دوره ايه، هو بيعمل ايه. فانا بقول له هنا ان انت حد لذيذ وبتساعدني وبتاع وبتكتب مقالات بالعربي، لان هو هياخدها بالانجليزي، انا عايزها تطلع بالعربي وتمام، وانت اكتبها هتبقى مشوقه وبتاع. البرومبت ده مهنه، مش مهنه حرف يعني مهاره، تمام. بس احنا دلوقتي بنعمل حاجات بيزك. في ان شاء الله فكره البرومبت يمكن نتكلم عنها في فيديو. هنا كونكتد شات تريجر، انا مش عايز اكونكت شات تريجر. دي اليوزر مسج. ايه اليوزر مسج؟ لما بتتكلم مع شات جي بي تي في عندك طرفين في القصه دي، في الحوار ده. انت اليوزر وشات جي بي تي. شات جي بي تي هو السيستم مسج. شات جي بي تي ما وراء الكواليس عنده سيستم معين بيقولوا له انت كذا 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 كذا، لما حد يرد عليك بكذا لازم ترد بكذا. فاكرين لما احنا عملنا فكره ان انت ايه، حد عمل كالندر، حد طلب ان هو يحجز ميعاد استخدم كالندر، حد طلب ان هو يحط بيانات جوجل شيت حطها له في جوجل شيت، هم نفس الكلام. ده السيستم. انت بقى اليوزر يا معلم اللي بتدخل له الانبوت معين. الانبوت انا هنا لو هتدخل انبوت لشات جي بي تي علشان يجنريت بوست، هدخله ايه؟ هديله البيانات بقى اللي جات لي من تافلي. فهقول له هديله البيانات بس، يعني حتى مش لازم اقول له حاجه. انا هنا خلاص قلت له انت هو هيعمل ايه. هنا قلت له هو يعمل ايه، هو بقى عايز البيانات اللي جايه. هقول له هنا مثلا you will receive a fresh هو ده مش افضل مصطلح يعني. a fresh data talking about any topic that I want you to
generate post about. يعني هو ده مش احسن مصطلح الصراحه، بس قشطه يعني. طيب انا عايز اديله ايه؟ عايز اديله المقال اللي هو رقم 0 اللي هو الاول زي ما قلنا فكره الاري، رقم 1، رقم 2. كده انا اديت له الثلاثه ريزلتس اللي جولي من تافلي زي ما انتم شايفين هنا في الاتش تي تي بي ريكويست اللي انا عملته. عندي الكويري نفسها ممكن برضو اديها له. the idea title is idea اللي هو الكويري زي ما انتم شايفين هنا دراج اند دروب، بحط حاجتي علشان ابعتها له. واي تو ليرن اي اي اوتوميشن، الانسر هنا في انسر، وهنا المهم الريزلتس اللي جات لي من تافلي زي ما انتم شايفين مديني اللينك جابها منين، التايتل بتاعها بتاع البوست ده والكونتنت. انا مهم بالنسبه لي الكونتنت. انا هنا لما اديت له ريزلتس اديت له بقى ايه القصه كلها، فهو هيعرف يتعامل معاها يعني اديت له كميه بيانات حلوه يقدر ان هو يتعامل معاها. هقول له هنا execute step، هيقع في مشكله، هيقول لي a chat model sub node must be connected and be enabled. لازم ان انا اديله chat model. فهاجي هنا هقول ممكن المره دي نجرب جيميناي، جوجل جيميناي. انا مش عايز صراحه ان انا ادخل في create credentials هنا، فممكن ان احنا الموضوع برضو نفس الفكره اللي في تافلي، نفس فكره اوبن اي اي، لازم ان احنا نعمل credentials مع بعض. بس خلونا ان احنا دلوقتي نعدي الحته دي شات جي بي تي، وهنستخدم الموديل اللي احنا واخدينه ببلاش بالشكل ده، وهقول له يلا execute step بالشكل ده. هو ممكن ياخد وقت شويه لان هو هيحلل كميه بيانات حلوه، يعني هنا انا بعت له بانش اوف داتا كده، بعت له شويه داتا كتيره، فعقبال ما يقعد يفلتر فيها ويفهم ايه ده. جميل جميل جميل. زي ما انتم شايفين اوتبوت في عام 2025 يعتبر تعلم ادمات الذكاء الاصطناعي ضروره حتميه بلا بلا بلا. الاوتبوت ضعيف صراحه يعني. هنا برضو هو مرجع 3 ريسبونسز. انا عايز ان هو يمرج ما بينهم، انا عايز ان هو يمرج ما بينهم ويطلع بحاجه جديده. طيب هنا في اداه على N8N نقدر ان احنا اسمها اللي هي aggregate دي. aggregate دي بتعمل ايه؟ combine a field from many items into a list in a single item. aggregate فكرتها ان انت لو عندك حاجه زي الاري، انا عندي هنا 3 اريز فيهم داتا معينه، بدل ما اديهم للايجنت كثلاثه، فهو علشان هو نبيه فهم ان هم 3 حاجات مختلفه، انا ممكن ان انا احطهم في ايتم واحد وابعتهم له مره واحده، ابعتها له كحاجه واحده. خلونا احطها وهرجع لها. الفكره ايه؟ ان انا هنا بدل ما بديله 3 حاجات فهو فاهم ان هم 3 مقالات جايين له، فراح مرجع لي 3 مقالات. انا اقدر هنا ان انا اقول له رجع لي مقال واحد، بس مش ده اللي انا عايز اعمله. انا عايز بفكره الارينج دي ادخلها هنا كده. دخلت معاهم ولا ايه؟ طيب فهنجيب الاجريجيت دي نحطها هنا. هنقول له هنا ان احنا هنعمل اجريجيت لاندفيدوال فيلدز بالشكل ده، وهقول له input field name، هحط له مثلا الكونتنت ده. المره دي ان انا هحط له الكونتنت بس، مش هحط له الريزلتس كلها. هقول له execute step، فهيحطهم لي كلهم زي ما انتم شايفين في الكونتنت بس. ايه الفكره من الاجريجيت دي ببساطه؟ ان هي بتاخد الكلام ده الريزلتس، بتجيب لي حاجه معينه من جواهم وتدمجهم. يعني هم دلوقتي بقوا ليست واحده، فانا هبعتها للاي اي ايجنت كليست واحده كايتم واحد، مش 500، مش 3 مثلا، مش 4 بالشكل ده. فهاجي هنا بعد ما اخلص الاجريجيت بالشكل ده همسح كل الكلام ده وهقول له the content is، وهديله الكونتنت بالشكل ده. هقول له execute step ونشوف الرد بتاعه هيكون عامل ازاي المره دي. زي ما انتم شايفين هو باعت لي فعلا مقال، باقي بس ان انا اخزن المقال ده، ارجعه اخزنه هنا في الكونتنت في الرو اللي انا جبت منه التايتل. فاللي انا هعمله ببساطه، يعني نلم الدنيا كده شويه، اللي انا هعمله ان انا هعمل هنا جوجل شيت بالشكل ده، وهقول له append or update row in sheet. المره دي احنا هنعمل ابديت للرو، هنعمل ابديت للرو مش append، حتى append row in sheet.
وهقول له هنا هربط مع الحساب بتاعي تاني sheet within document update row، وهقول له ان الدوكيمنت بتاعي هو content idea، وبعد كده هقول له ان الشيت sheet 1. هنا المرة دي بقى هيقول لي انت هتحط ايه فين، يعني هتحط ايه، يعني هنا column to match on، انت عايز انهي column؟ هقول له التايتل. اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هقول له هات لي التايتل اللي هو كذا واعمل لي تعديل للكونتنت بتاعه. فانا هنا جبت التايتل، هسيب التايتل زي ما هو، الكونتنت هو اللي انا عايز اغيره، بس هنا التايتل ده اللي هنماتش بيه. فهروح اجيب اول تايتل جبته اللي هو جيت هنا رو، هقول له التايتل ده هنا can't determine which item to use، انا عايز التايتل ده. طيب خلاص، كده ممكن نجرب ان احنا نعملها بالرو نمبر. فاحط هنا الرو نمبر بالشكل ده can't determine which item to use. خلونا نرجع للمشكله دي ونشوف ايه ايه سببها. هرجع تايتل زي ما كنت، ادام كده المشكله دي موجوده، هقول ان هو هيماتش بالتايتل. انا عايز اشيل دي. الكونتنت هحط بقى الكونتنت الجديد اللي جاي لي من الاي اي بالشكل ده. طيب نعمل اكسكيوت ستيب ونفهم المشكله بالظبط فين. هنا بيقول لي an expression here won't work because it uses item and in it can't figure out the matches item that are. طيب هو الايرور مش مفهوم حتى بالنسبه لي. can't determine which item to use، ده غريب. طيب هنا sheet update row you then exists row update and exists row in sheet. جبت الكونتنت idea map each column look for incoming data that matches the column in Google Sheet. ممكن ان احنا نستخدم حاجة زي دي، بس هنا the column to use when matching rows in Google Sheet. هو الفكرة ان مفيش حاجتين شبه بعض، يعني هو في زي conflict حاصل بالنسبة له، متوقع ان احنا عندنا حقول شبه بعض، فبالتالي هو بيحسب ان ده هو ده او ده، فده مش صح. طيب انا دلوقتي سألت الاسيستنت وهو اداني الحل ده. الاخطاء وارد ان هي تحصل. هو اداني كود معين، الفكره ان هو بيجيب اول ايتم بس، ممكن ان هنا ان هو بيرجع ليست ولا حاجه، بس عامه سالت الاسيستنت وهو اداني الحل ده. الاخطاء شيء موجود في عالم الاوتوميشن والبرمجه بشكل كبير، هتعرض له بشكل كبير، فلازم ان انت تتعامل معاها عادي. المره دي هعمل اكسكيوت ستيب بالشكل ده، اشتغلت. بس هنا احنا عملنا ابديت للكونتنت، نرجع للشيت بتاعنا، حطني البوست بتاعي بالشكل ده. ممكن ان احنا نزود عدد الكلمات شويه لان انا حاسس ان هو صغير، يعني ممكن او قليل، يعني ممكن ان احنا نخليها 1000 كلمه. execute step جميل. دلوقتي رجع لي النتيجه، المفروض ان هي اطول، فهدخل على الستيب اللي بعدها. طبعا هو هنا هيبدل المقال زي ما انتم شايفين، المفروض ان هو يبدل المقال بالظبط. ده ممكن نجرب ان احنا نشغل الاوتوميشن كله، نجرب ان احنا نشغله كله بحيث ان احنا نتاكد ان هو خلاص شغال قبل المفروض ما نطلعه لايف. حاجه زي دي ممكن نربطها بتليجرام او واتساب، بحيث ان انت تبعت له العنوان وهو على طول يشتغل ويحط لك البوست في جوجل شيت. جميل. هو هنا زي ما انتم شايفين رجع لي مقال بالشكل ده، رجع لي مقال حلو. طبعا انا اقدر اديله قوانين معينه، يعني هو هنا حاطط مصادر وحاطط حاجات، ممكن ان انا اقول له اصلا ما تدينيش حاجات زي كده، لكن هو حط مصادر التعلم وعامل شغل كويس، فده حلو الصراحه. في بقى قصه او فيلم هنا، ان انا لما اجي اقول اكسكيوت ورك فلو زي ما حصل دلوقتي، هو بيروح يجيب لي التايتل ده تاني. ما انا خلاص التايتل ده، خلونا ان احنا نقول ان هو خلاص خلص بغض النظر عن ايه الكونتنت اللي فيه. المهم ان هنا الكونتنت فيها كونتنت، هات لي بقى اللي بعده. يعني how to get first client for you your AI automation service. انا عايز اخش على اللي بعده. اللي انا هعمله بكل بساطه ان انا هاجي هنا للرو ده، وهقول له هنا ان انا هاد فلتر. هقول له ان only rows that match all the condition are selected. هقول له ايه؟ هقول له هنا add filter. هقول له ان التايتل، هقول له ان الكونتنت فاضي زي ما انتم شايفين بالشكل ده، فاضي. ده اللي انا عايزه. فهنا هقول له execute step، هيجيب لي رقم 3 اللي هو ده. هشغل الاكسكيوت للورك فلو تاني. المفروض ان هو يروح يجيب العنوان ده، يعمل له مقال، يحطه لي في الكونتنت، وبعد كده يروح يجيب اللي بعده لما يلاقي ان ده خلاص ده بقى مليان مش فاضي. لان انا هنا قلت له لما سبتها فاضيه دي كده معناها ان الكونتنت ده فاضي. ده column must have this value to be matched، فاضي ما حطيتلوش حاجه. هقول له execute work flow،
فهيعمل لي الارتكل ده، وبعدها هيكون باقي ده بس هو اللي الكونتنت بتاعه فاضي. طيب لو رحنا على الشيت بتاعنا هنلاقي ان هو عمل لي اللي هو رقم 2 اللي هو واي تو ليرن اي اي اوتوميشن. لو رحنا المره دي على جوجل شيت عملت اكسكيوت ستيب هنلاقي المفروض ان هو يجيب لي رقم 4. فكده الاوتوميشن بتاعنا بقى شغال بشكل كويس. ان شاء الله الاوتوميشنز دي هسيبها لكم في الروابط. هتقولي طب واحنا هنعمل ايه بيها في الروابط؟ بكل بساطه لو انت عملت هنا داونلود للاوتوميشن بتاعك بينزل كجيسون فايل بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده، بالشكل ده جيسون فايل. وتقدر ان انت تروح هنا في الاوفر فيو، انا بس عايز اسيبه الاول، سيف اوفر فيو. تقدر ان انت تعمل هنا كرييت ورك فلو، وتقدر ان انت هنا تقول له امبورت فروم فايل، ده الملف اللي انت هتاخده. فهتيجي هنا تحط الورك فلو ده وهتلاقي ان هو جاب لك كل اللي انا عملته بالظبط، عاده ان هو بيشيل الكريدنشالز بتاعتي بحيث ان انت تحط الكريدنشالز بتاعتك. يا رب الفكره تكون واضحه. حابب ان انا اعيد عليها علشان اثبت نقاط معينه، ويمكن الشرح في حتت بدوس فيه شويه، بس ده صدقني مفيد علشان المعلومه تثبت عندك. هنا بروح اجيب البيانات من جوجل شيت، بجيب تحديدا التايتل. باخد التايتل ده ببعته لتافلي عن طريق ان انا بستخدم كيرل علشان ابعت له البيانات بتاعتي، بافتراض ان هو مش مثبت على ان فانت بتستخدم كيرل. لو مثبت على ان بتستخدم الاسلوب العادي اللي احنا بنستخدمه حتى مع جوجل شيت مع الاوبشنز الموجوده فيه. بعد كده بستخدم اجريجيت علشان اجيب البوستس اللي جايه من هنا ادمجهم جوه ايتم واحد، اقدر ان انا ابعته للايجنت واقول له يعمل ايه بالظبط. في الايجنت استخدمت يوزر برومبت علشان اديله البيانات اللي جايه من الاجريجيت ومن التافلي. بحط نفسي اكني يوزر بدي بيانات، بدي رساله لشات جي بي تي، وكتبت له سيستم برومبت بعرفه هو بيعمل ايه بالظبط علشان يعمل لي مقال ما يقلش عن 1000 كلمه. وبعد كده باخد المقال اللي طلعها لي واحطها في جوجل شيت. يا رب الفكره تكون واضحه، وهنكمل في افكار تانية ان شاء الله. طيب دلوقتي احنا هنبني مع بعض تليجرام اسيستنت. فكرته ايه ببساطه؟ ان احنا نعمل ايجنت يقدر ان هو يعمل لنا مهام معينه من خلال التليجرام. يعني ببعت له رساله على التليجرام، بناء عليها بيقدر ان هو يعني يحدد ايه المطلوب بالظبط ويعمله، يستخدم الاداه المناسبه ويعمله. الهدف من التطبيق ده ان احنا نتعرف اكتر على ان وفي نفس الوقت نعمل تطبيق عملي حقيقي. يعني فكره التليجرام اسيستنت هو نفس الفكره اللي انت تقدر تعملها، او نفس الفلو اللي انت تقدر تعمله، اللي يشتغل ككاستمر سبورت لحاجه معينه، يقرا داتا معينه ويشتغل ليها ككاستمر سبورت وياخد اجراءات معينه، حتى يبعت ايميل عند اكشن معين او كده. فدي الفكره اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي. الفكره ببساطه تحليلها قبل ما ندخل على ان احنا هنستلم رساله، هندي للايجنت تولز معينه ونعرفه هيعمل ايه. فلما يجي رساله معينه خلاص هيعمل ايفنت معين. برضو الهدف الثاني منها ان انا اعرفك ازاي تربط مع التليجرام، تعمل اوتوميشن مربوط مع التليجرام. فده هدف تاني. والحته الاوتوميشن اللي احنا نعمله ليه اكتر من زاويه، يعني زي ما قلت لكم هو نفس الفكره اللي بتشتغل ككاستمر سبورت، بتشتغل في حاجات معينه جوه حتى الشركات الكبيره وكده، بيبقى الاوتوميشن بيتحرك في الفكره اللي احنا هنتكلم عليها دي. طيب انا هروح هنا على ايه التريجر اللي احنا هنعمله. ان احنا هنقول له بكل بساطه، هنروح للتليجرام هنقول له اون مسج لما استلم رساله. اول حاجه طبعا كالعاده هيقول لي credentials to connect with، فهقول له هنا create new credentials، وهقول له هنا open docs. هنا في ايه فكره الدوكس او ايه اللي انا عملته هنا دلوقتي؟ الدوكس ده هو المكان اللي انت بتعرف فيه تعمل ايه علشان تربط التليجرام او اي حاجه بان 10. في المثال اللي هو بيقول لك علمني ازاي اصطاد، ما تدينيش سمكه. لو انا قلت لك تعمل ايه انا كده بديك سمكه على طول، لكن الدوكس ده بيعلمك ازاي تصطاد. الفكره ايه؟ ان انت بتروح عند الدوكس بتاع الحاجه بتقرا. يعني بتيجي هنا مثلا using API boot access token، هيقول لك to generate your access token. احنا هنا عايزين access token بتاعنا علشان نربط الحساب او نربط البوت زي ما قلنا. هتروح على التاني enter عند boot father، هتدوس عليه، هتعمل ستارت بوت بالشكل ده، وبعد كده تيجي هيفتح لك بالشكل ده، هتقول له نيو بوت بالشكل ده. alright a new boot here how are we doing to call it, please choose a name for your boot. اختار نيم، هقول له تليجرام اسيستنت بالشكل ده. جميل، قال لي ان الاسم متاح. بعد كده هو عايز اللي هو عايزني اختار اسم بالشكل ده. اقول له مثلا تليجرام
اسيستنت بوت بالشكل ده. لازم كلمه بوت في الاخر كده، اليوزر نيم بتاع البوت نفسه. هو هنا عايز ايه بالظبط؟ اسيستنت اوتوميشن. طيب هو يمكن عنده مشكله مع كلمه تليجرام نفسها، ان انا قلت تليجرام اسيستنت، لان كده اكني بعمل اسيستنت او بعمل مساعد للتليجرام نفسه، فالواضح ان هو عنده مشكله مع كلمه تليجرام. لكن انا هنا سميته اسيستنت اوتوميشن بوت. قال لي دان، هيديني اللينك بتاعه بالشكل ده، هفتحه في رابط جديد. لكن الاهم ان هو هيديني التوكن بتاعي، فانا هاخد التوكن بتاعي احطه هنا، الاكسس توكن، وهقول له سيف. كده انا تمام ربطت، ادام قال لي طلع لي العلامه دي بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طيب هنا هبدا ان انا تيست، هقول له هبدا ان انا تيست بالشكل ده واجرب اشوف هيستلم الرساله ولا لا. هاجي هنا هفتح البوت بتاعي، اداني طبعا الرابط بتاعه بالشكل ده، اقول له ستارت، هقول له هلو. هنا عايزين زي ما انتم شايفين هو قرا فعلا البيانات وجاب لي، المفروض ان هو جاب رساله، بس خلونا ان احنا نعمل اكسكيوت للسيت اب. انا عايز ان انا ابعت له داتا تانية. طيب هنا خلونا نقرا البيانات اللي جات لنا من تليجرام. كده احنا الحمد لله اتاكدنا اهم حاجه ان تليجرام شغال. اول حاجه اداني المسج اي دي، دي مهمه. فروم اداني اي دي، اداني لو اللي بعت بوت فولز، الاسم الاول والاخير اللي بعت. وبعد كده عندنا الشات، الاي دي بتاع الشات، وده هنحتاجه برضو، الاسم الاول والاخير والكلام ده كله. جميل جدا. كده انا استلمت الرساله. عايز بقى اربط الايجنت بتاعي بحيث ان هو ينفذ اللي هقول له عليه. فهاجي هنا الايجنت، هربط ايجنت عادي بالشكل ده، هحط له شات جي بي تي، شات جي بي تي بالشكل ده، بالموديل اللي هو محطوط عادي، مفيش مشكله. ايه اللي انا عايز اعمله؟ انا عايز لما ابعت له رساله ويحصل بروسنج لحاجه معينه يرجع لي برد، يعني يرجع لي برد. فانا هاجي عند التول، هقول له هنا تليجرام، او ممكن نعمله كايتوميشن. نيجي هنا اقول له تليجرام، وهقول له send. المره دي هقول له send send video sticker location message. هنا send message and wait، لا pin edit send the text message، دي اللي احنا عايزينها. جميل. ايه اللي انا بعمله هنا؟ انا هنا استلمت رساله من المستخدم اللي هو انا هبعت رساله، الايجنت هيحللها ويعمل حاجه معينه ويجنريت ريسبونس ليا، يجنريت رد، وعايزه بقى يبعته لي. ده اللي انا بعمله باللي انا بقوله ده. انا هعمل اكسكيوت للبريفيوس نوتس علشان يديني سامبلز لحاجات معينه. يعني هعمل هنا اكسكيوت، ده تمام، ده تمام، تمام. هو عايزني هنا ان انا احط له الشات اي دي، بس انا عايز يعني اعمل ران. خلونا نشيل ده الاول، لازم اعمل رن ده الاول علشان يستلم الرساله من ده. زي ما انتم شايفين هنا هو بيليسن، هقول له مثلا الساعه كام. جميل. جاب هنا الحاجات وجاب لي الرساله اللي هي الساعه كام، المفروض ان هو بعتها للايجنت. خلونا نشوف. هنا هنشغل الايجنت، نو برومت سبيسيفايد. طيب هنا البرومت اللي هو يوزر مسج انا هخليها ديفايند بلو، هعملها. ايه فكره اليوزر مسج دي؟ اكن الرساله اللي انت بتبعتها لشات جي بي تي، يعني انت عايز تبعت له تقول له ايه. تمام. فهنا هعمل لها ديفاين بلو بكل بساطه، بس انا هبعت له التكست ده اللي اليوزر بعته، بس دي كل الفكره. ده اللي انا عملته دلوقتي، اكنك بتبعت لشات جي بي تي تقول له الساعه كام بالظبط، نفس الفكره. فهنا هعمل اكسكيوت للستيب، هيبعت لشات جي بي تي. قال لي ان هو ما قدرش يعرف الوقت او ايا كان، دي فكره تانية، بس المهم ان هو رد. بعد ما يرد انا عايز ارجع ارد لليوزر على التليجرام. هو انا هنا مش بنجيب ونرد على التليجرام، احنا نعمل حاجات في النص، بس قصدي ان احنا عايزينه يرجع في الاخر يرد. send a text message. المره دي الشات اي دي فين؟ هو هجيبه من التليجرام بالشكل ده، وهروح عند الشات احط الاي دي. ايه التكست اللي هيرجع؟ التكست اللي انا خدته من الايجنت اللي هو الاوتبوت اللي هو ده. execute step بالشكل ده. خلونا نشوف لو بعت لي حاجه على تليجرام اهو. قال لي عذرا لا استطيع معرفه الوقت الحالي، يمكنك التحقق من الوقت على جهازك المحمول ايا كان. هو هنا بيقول لي this message was sent automatically with N8N. شكرا، احنا مش عايزين الموضوع ده. هاجي هنا عند تليجرام. طيب هنا هنلاقي append N8N attribution، هنوقفه بالشكل ده علشان ما يبعتش فكره ان هي مبعوثه من خلال N8N.
بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، شال لي فكره N8N. ايه بقى اللي احنا عايزين نعمله؟ اللي انا عايز اعمله ان انا اخلي الايجنت ده ياخد اكسس على الايميلات بتاعتي، يعرف ان هو يجيب ايميلات، ويعرف ان هو يبعت ايميلات، ويعرف ان هو يحجز مواعيد، ويعرف ان هو يدخل لي بيانات على شيت معين. جميل. فانا هديله اكسس على التول دي. يعني اللي احنا بنعمله بكل بساطه من الاوتوميشن اللي احنا بنعمله ده، ان احنا نستلم رساله، نبعت له رساله بالتليجرام، يستلمها، ياخد اكشنز معينه، وبعد كده يرجع لي برد يقول لي هو عمل ايه. جميل. طيب اعتقد امورنا تمام. الحته دي هنرجع لها بتاعه التليجرام، هرجع اظبط فيها حاجه، بس خلينا نديله التول واحده واحده. انا هقول له هنا في الجيميل، هقول له ان انت هربط مع الحساب بتاعي، هديله هنا اكسس على كل حاجه بالشكل ده. خلاص ربط. هنا الريسورس مسج الاوبريشن، انا عايز المره دي ان انا اقول له جيت ميني، عايزه يجيب عدد معين من الايميلات، وليكن الليميت هنا 50. انا ليه عايزه يجيب الايميلات؟ علشان يعرف لو انا عايز اقول له مثلا ابعت ايميل لسنتاكس، فيروح يدور في الايميلات اللي جات لي، يلاقي سنتاكس، ويروح يقدر ان هو يجيب الايميل بتاعه، ويقدر ان هو يتعامل بيه كويس. طيب هقول له هنا اكسكيوت ستيب. تمام، هو هنا رجع لي ريسبونس كبير زي ما انتم شايفين، وفي داتا كتير، فامورنا تمام كده. هو بيعرف يقرا الايميلات، يعني كده تمام، هو بيعرف ان هو يقرا الايميلات. دي اول حاجه، كده هو بيقرا الايميلات. عايزين بقى نخليه ان هو يقدر ان هو يبعت ايميل. انا هنا بديله التولز المختلفه علشان لما ياخد قرار ان هو يعمل حاجه معينه يقدر يعملها. التولز هي اللي بتمكنه ان هو يعمل الحاجه دي. فانا هاجي هنا هقول له ان هو يبعت ايميل، يعرف ان هو يبعت ايميل. انا هنا بديله الامكانيه. تو، هقول له انت حددها بنفسك. يعني هنا انا مش بحط ايميل معين، هقول له انت حددها بنفسك، والسبجكت انت حدده بنفسك، والمسج انت حددها بنفسك. يعني يعمل اللي انت عايزه. طيب كده بقى بيعرف يبعت ايميلات. نجرب الحته دي. هاجي الايجنت، هديله سيستم مسج دي انت بتقول له ان انت اسيستنت بتعمل حاجه معينه، هو عايز يفهم دوره ايه بالظبط. فهقول له you will help me send emails for the chosen people، للناس اللي انا اخترتهم. use retrieve emails to get the emails that I need, the email that I need, and also you can send emails. طبعا البرومبت المفروض ان هو بيتكتب بفكره الرول والاكزامبلز وفكره ان انت تديله يعني تديله انفورميشنز معينه وحاجات والريسبونس اللي انت متوقعه منه. بس انا هنا بكتب برومبت عشوائي شويه، يعني يا دوب بعرفه هو بيعمل ايه من بره كده. بقول له ايه، انت اسيستنت بتعرف تتريف الايميلات، بتعرف تجيب الايميلات للناس اللي بعتوا لي ايميلات، وتقدر انت تبعت ايميلات، يعني بشكل بسيط جدا. ايه اللي انا عايز اعمله بس يعني بشكل بيزك ان انا اجرب الحاجه دي، وبعد كده نشوف ازاي ان احنا نحسن فيها. هاجي هنا في التليجرام، انا هعمل سيف الاول بالشكل ده. هقول له عايز اصغر دي شويه عشان نشوف الاوتوميشن وهو شغال. هات لي ايميل مصطفى او هساله كده ايميل مصطفى سنتاكس ايه هو. انا مش متاكد انا لو بعت لنفسي ايميلات من الايميل اللي هو مصطفى سنتاكس او لا، بس انا هنا لازم ادوس اكسكيوت ورك فلو لان هو مش لايف. دي نقطه لازم تاخد في الحسبان. فبدا ان هو كده يدور، يعني هو بدا ان هو يدور على الايميل زي ما انتم شايفين، مش بيبعت ايميل. طيب هو جاب الايميل بتاعي. طيب انا كان عندي مشكله مع بي او في الايام اللي فاتت. هات لي ايميل تيم بي او في، يعني كان عندي مشكله معاهم وفاتحين تيكت للسبورت. فخلينا كده نشوف، برضو لازم ادوس اكسكيوت ورك فلو لان هو مش لايف. خلونا نشوف كده هيعمل ايه، هيعرف يجيبه ولا ايه. جميل جابه. حلو جدا. هات لي اخر ايميل انا بعته لهم. خلونا برضو لازم ادوس اكسكيوت ورك فلو. بس زي ما انتم شايفين هنا في مرونه، يعني قصدي لحد المرحله اللي احنا فيها دي انت بتقدر تعمل حاجه ليها قيمه، توفر على نفسك وقت بدل ما تقعد تدخل وتدور وبتاع. بعنوان بي او في مشكله وكان مرسل. هات لي المحتوى بتاع الايميل، الاخير بيني وبين بي او في.
يعني زي ما انتم شايفين انا بعمل سيرش جوه الايميلات بتاعتي، ده لحد دلوقتي. يعني احنا لسه هنكمل في الموضوع ده، هنعمل حاجات مفيده يعني، بس برضو لازم ان انا ادوس execute workflow. خلونا نشوف. جميل. I didn't see this instructions before. هو فعلا جاب لي الايميل اللي انا كنت بعته، فالكلام جميل. بيقول لي انت عايز حاجه بخصوص الايميل ده، ممكن اقول له بعت لهم ايميل، رد على ايميل، يعني هنقدر ان احنا نتعامل. وزي ما انتم شايفين هو عنده اكسس على السند، فيقدر ان هو يبعت. يعني كده هو بيقدر ان هو يجيب، ده اللي احنا استخدمناه، لكن هيقدر ان هو يبعت. ممكن اقول له هل في اي ايميلات من مصطفى syntax @gmail.com. لو لقى ايميل هخليه بقى يستخدم فكره السند ايميل علشان نبقى استخدمنا الاثنين وهم شغالين بشكل كويس. لكن طيب ابعت له ايميل، قول له ازيك عامل ايه، عاش من شافك. هنشوف بقى. انا بس الهدف ان انا اخليه يستخدم الاكسكيوت ورك فلو بتاعت طيب. هو هنا الميموري بتاعه وقع، ما بقاش عارف انا عايز ابعت ايميل لمين، مع اني قلت له ان هو يبعت مصطفى سنتكس. فهنا خلونا ان احنا نركب ميموري، سمبل ميموري. المره دي السيشن كي فروم بريفيوس نود، لا هي هتيجي فروم انا عايز السيشن اي دي كونكتد شات تريجر نود، لا ديفايند بلو. السيشن اي دي هتيجي منين؟ انا زي ما قلت لكم السيشن اي دي هو بيعرف مين اللي باعت له، علشان المحادثات في الاخر بتحط ازاي اي دي بتاع المحادثه، ده بعت رساله، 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 نفس الاي دي ثابت. تمام. فدي بنجيبها منين؟ اللي هو الشات ده اي دي مميز بتاع التليجرام. المره دي مش شات تريجر، لا ده تريجر مميز بتاع التليجرام. التليجرام نفسه بيديك الشات اي دي، فتقدر ان انت تتعامل بيه. فهنا السياق هيكون بالنسبه له واضح. فاحنا كده ركبنا الميموري. ممكن نجيب دول كده. عايزين نقول له ايه؟ عايزين نقول له ابعت له ايميل، ابعت ايميل لمصطفى سنتكس. ابعت. المره دي استخدم سند ايميل. هو قال ان هو بعت الايميل. خلونا نتاكد. زي ما انتم شايفين تحيه طيبه، ازيك عامل ايه، بعت لي فعلا الايميل. هنا تاني this email was sent automatically with N8N. دي نقدر ان احنا نلغيها في السند ايميل. هقول له هنا في الاوبشنز append N8 attribution، هوقفها بالشكل اللي انتم شايفينه ده. جميل. لحد دلوقتي امورنا كويسه. اقدر بقى ان انا اديله تولز اكتر، يعني مش بس فكره ان هو بيقدر ان هو يسند ايميل او يعمل ريتريف لايميل، لا اقدر ان انا اديله تولز اكتر. اديله مثلا وليكن جوجل كالندر، اديله اكسس على الكالندر، وهنا هسجل دخول بالحساب بتاعي مسجل بيه دخول. جميل. بالشكل اللي انتم شايفينه ده. بس نتاكد هو مديني هنا ايرور في حاجه. الكالندر هختار الحساب بتاعي، والحته بتاعت الكالندر دي دايما لما تستخدمها روح للايجنت قول له today او date time now is، لازم تديله الديت دي variable الناو بالشكل ده. لازم تقول له ايه الوقت والتاريخ، لان هو ما يعرفش المعلومه دي مش عنده، فبالتالي هيضيع لك الدنيا. دلوقتي بقيت اقدر اقول له ان هو يحجز مواعيد. واخدين بالكم؟ لا واخدين بالكم. دلوقتي بقيت اقدر اقول له ان هو يحجز مواعيد. فانا اقدر اقول له احجز لي ميعاد معاه النهارده الساعه 10 بالليل علشان الميتنج الخاص بكورس الفريلانسنج على سينتاكس اكاديمي. خلونا نشوف هيعرف يعمل ايه. نعمل اكسكيوت للورك فلو. المره دي استخدم جوجل كاليندر اهو. تم حجز ميعاد اليوم على الساعه 10 مساء الميتنج الخاص بكورس الفريلانسنج، هترغب في رساله تاكيد له. انا هنا عايز اعمل حاجه. لو انا في السيناريو ده هقول له انا عايز هات لي اللينك بتاع الميتنج ده. فانا المره دي هديله اكسس على جوجل كاليندر، بس يقدر يعمل اوبريشن مختلفه. جوجل كاليندر يقدر ان هو يجيب داتا. يعني هقول له هنا لا انا مش عايز ان انا اعمل ميتنج. خلينا ان احنا نقول له كاليندر. هقول له ان هو المره دي جيت ميني، وهقول له مصطفى سنتاكس الليميت بتاعها 50. جميل. المره دي هقول له انا عايز اكسكيوت الورك فلو. هقول له هات لي رابط الميتنج. خلونا كده نشوف هيعرف يعمل ايه. زي ما انتم شايفين هو رايح هنا اهو عمل شويه حاجات وده الميتنج. خلونا نشوف بقى الميتنج عامله ازاي.
المفروض ان هو الساعة 10 تقريبا. ده مصطفى سنتاكس محطوط. لا، ده ميتنج تاني. محتاج اظبط شوية حاجات في فكرة الكاليندر. محتاج ان هو وهو بيعمل ايفنت جديد يحدد الاي اي ايجنت هو اللي يحدد امتى هيبدأ، هو اللي يحدد امتى الوقت هينتهي، لان هو هنا متحددين بشكل اوتوماتيك. وكمان هو اللي يحدد الحضور، وهو كمان اللي يحط الديسكريبشن. كده انا بقول للايجنت نفسه انت حطهم بالشكل اللي انت شايفه مناسب. فخلونا نجرب تاني، هنلاقي ان الدنيا ظبطت. هقول له اعمل لي ميتنج النهارده الساعه 11 مساء مع سينتاكس بخصوص الاكاديميه بتاعه الكورسات. برضو اكسكيوت. هو احنا ممكن نعملها لايف على طول، بس خلونا مش مشكله. جميل. ابعت له ايميل بالميتنج وهات لي رابط الميتنج. الاثنين يعمل لي الحاجتين دول. زي ما انتم شايفين بيستخدم حاجات مختلفة، يرجع يستخدم شات جي بي تي علشان يجنريت كونتنت او يفكر في حاجة او ياخد قرار. فهنا عمل الميتنج في وقته مظبوط النهاردة بالشكل ده، حط سينتاكس وحط الديسكريبشن اللي انا قلت له عليه. فلحد دلوقتي الدنيا جميلة زي ما انتم شايفين. ايجنت بيقدر ان هو يتحكم في حاجات مختلفة مع بعض. نقدر ان احنا نربط كمان نربط بيه الجوجل شيت بحيث ان احنا نعمل حاجه معينه. اعتقد الفكره دلوقتي بقت واضحه، الموضوع بيتم بسهوله، يعني بيتم بسهوله كبيره. فان شاء الله الفكره تكون واضحه بشكل كويس، وهعمل عليها مراجعه تاني. انا بستلم رساله بربط ده عن طريق حاجه اسمها بوت فازر، بعمل من خلاله بوت، وباخد توكن معين بحطه هنا. الرساله اللي ببعتها بعديها للايجنت، البرين بتاعه هو شات جي بي تي او اي موديل انت عايزه. بربط بيه سيمبل ميموري علشان يكون فاكر المحادثه اللي بتتم بشكل بسيط، وبحط له بديله اكسس ان هو يجيب بيانات من الجوجل كاليندر، او ان هو يحط بيانات في جوجل كاليندر، او ان هو يجيب ايميلات، او ان هو يبعت ايميلات. فبيقدر ان هو يعمل اي حاجه من دول، والرساله اللي انت بتبعتها له هو بنفسه بيعرف يحدد ايه اللي هيعمله، وفي الاخر يرد عليا برساله. فيا رب ان التطبيق ده كان واضح. دي نفس الفكره اللي بتستخدم في الكاستمر سبورت، عدا ان فيها حته ناقصه، ان الايجنت يفهم اصلا البيزنس بتاعك ايه هو، انتوا بتعملوا ايه، بتقدموا ايه المنيو بتاعكم، اسعاركم ايه. فالكلام ده انت ممكن تربطه بجوجل شيت، ده انت ممكن تربطه بجوجل شيت، وده ممكن نخليه تطبيق تاني ان شاء الله. بكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو او الكورس ده. اتمنى يا رب ان انت تكون استفدت منه، وان شاء الله يكون في تطبيقات تانية معقده وكبيره اكتر من كده، وتطبيقات عمليه وحقيقيه تقدر ان انت فعلا تحطها في قلب شغل معين يحل مشكله. بس قولوا لي افكار في الكومنتات، وقولوا لي عامه اي تعليقات على اسلوب الشرح بحيث ان انا احسنها في الفيديوهات الجايه. وان شاء الله ان انتم تكونوا استفدتوا منه. يعني رايكم بالنسبه لي في الكومنتات مهم جدا. لو استفدت من الفيديو او الكورس ده ما تنساش اللايك، لانه بيساعد على انتشار الفيديو وانه يوصل لعدد اكبر من الناس، وده بيحسسني ان انا بعمل حاجه مفيده، وان المجهود اللي بحطه ليه معنى. واشوفكم في فيديو الكورس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.